معول عليها أكثر لدى راشد بن ناصر. الأوامر إذا كان الحلال صار دحمول وقريب من بعضه ما في جر كثير بتكون بالكيلو الأخير فقط. إذا في جر وأبعد الشوط أكيد أنه اللي يكون في الخلف ما بمصلحته أنه يبعد الحلال قدامه، فبتشوف أوامر في الكيلوين الأخيرة بيقربون حلالهم اللي طبيعة مركاضهم يأخر مع الكيلوين الأخير بالكلام بالسماعة، والكيلو الأخير بنشوف العصا. تصدر الأوامر أبو نواف؟ مثل ما ذكرت لك تباعد الشوط هو الفيصل. اذا كان الحلال كله متواجد قريب بعض من وجهه نظرك وين راح من تصدر وجهه نظري الأوامر؟ الشوط بيكون فيه في الكيلو الاخير في تقارب. مبارك يقول من الكيلو ونص راح تصدر لا الأوامر. يمكن العصا المباشر بعد الكيلو الاخير، لان اتوقع انه يكون في تقارب في الحلال، واللي بيأخر حلال بيجرب من فتره بالسماعه وبيكون الاوامر المباشره في الكيلو الاخير. يعني ما نتوقع ان احد هذه الاسماء تقوم راس وتنتهي راس. والله صعب. اغلب الناس اللي موجوده يعولون على اسمائهم، والمطيه اللي بتروح راس حتى يصعب اللحاق بها، لكن ما اعتقد انها في ناقه تقدر في ظل الظروف الحاليه انها تروح 8. وايضا هذه مخاطره اذا كان طبيعه مركاض الناقه بالطريقه، واكيد انه ما حد يحد منها، لكن كطلب وحث من المالك انها تقوم راس تنهي راس. طبيعه ركض مسيكه من الحلال اللي يأخر في الوسط، وهي ما هي تاخيرها كثير، ولحوقها في الامتار الاخيره يشفع له، وعندها غاره قويه في اخر الامتار. نعم في الامتار الاخيره. اذا وصلت في المثلث في الكيلو الاخير ناقه صعب مجاراته وتنهي. اوكي، مسيكه الشاهينيه هم اللي عليهم ترجيح. اسم ثالث اضف عليهم دوحه القمره. دوحه القمره وشعارهم اليوم متالق بعد. الاسم الثالث يضيف ابو نواف نعم. على الشاهينيه، وكذلك على مسيكه يضيف الدوحه عند صالح بن حمد نسيم اتوقع منها بعد. انا ابي اسم 3 اسماء. لا نبغى نتكلم عن نسيم. اي نسيم عند لا انا تطرق لها حطيتها في الدوحه. مبارك على خطورتها. صحيح. ولكن الان والشعار هذا رمز. نعم. بين نسيم ولا بين الدوحه؟ بين الدوحه. شوف الاقرب الدوحه. انا برا مع نسيم. مع نسيم. اذا الشاهينيه مسيكه نسيم مسيكه الشاهينيه الدوحه عند ابو نواف، وفالهم التوفيق باذن الله. كل الاسماء التي دخلت في مسار هذا الشوط لانتزاع الشلفه الفضيه في شوط الحيل الانتاج كلها كفو، والشعارات ايضا كفو، ولكن نبني التوقعات والترشيحات على ادق التفاصيل وكذلك الانجازات الاخيره لهذه الاسماء وما لها ايضا من ماضي. ننتقل معكم الى هذا الفاصل ومن ثم نعود مشاهدينا مستمعينا الكرام لنستكمل ما تبقى معنا من اشواط، وبالاخص شوط الزمول شوط الخنجر الفضي. الراعي البلاتيني. هل ال5G يسبب السرطان؟ هل فعلا نسبة الطلاق في ارتفاع في المجتمعات العربية؟ القتلة والسارقين صاروا يتجولون في أزقة الإنترنت. تخسر حياتك وبيتك وشغلك عشان اللعبة؟ الإشكالية أن المعاريس 2 والمجانين 2000. أعراض السحر بدأت معي، صار في صراخ وتخبط وضرب على الحيط. الهوس بالماركات تجاوز الرغبة في الحصول على الأجود إلى مرحلة المرض. مش حاسس بحاجة كتير بتكتب تحت إيدك يا فضيلة الشيخ؟ ثم يدخل فجأة بما يسمى الصدمة. حتى المسلمين منهم أصفهم الكذب، فمن أدراك بأنه يقول الحق؟ والله ما راجعت الفاتورة لأن طلبنا مختصر كان. أن تقوم النقاش على دراسة ميدانية، هذا ينسجم مع عنوان البرنامج المجهر. نظرت إلى رجلي وجدت هنالك سحلية. أنت ذهبت لسويحرة. شو أسوق لمطعم أو لكذا وأنا ما جربته؟ كيف نحدث التوازن حتى تستمر الحياة وتكون حياة سعيدة؟ وجود مثل هالبرنامج يناقش هذه القضايا، هذه أيضا جانب من الحل. إيجاد الحلول والاستفادة من التجارب والخبرات. المجهر ابتداء من الجمعة 20 من ديسمبر الساعة 8 مساء على قناة الريان. أحد أكبر سباقات الهجن العربية الأصيلة في الدولة، أول السباقات الرئيسية التي يشهدها ميدان الشحانية. مهرجان المؤسس الشيخ جاسم
بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. المهرجان الذي يستقطب عددا كبيرا من داخل الدولة ومن خارجها، فمرحبا بالجميع في دوحة الجميع. الريس في تغطية خاصة لمهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه لسباق الهجن العربية الأصيلة، تشاهدونه يوميا حتى 11 من ديسمبر الساعة 8 مساء مباشرة على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا مستمعينا الكرام. بعد هذا الفاصل، فهد المهندي يتوقع أن تكون غزيل على الموعد أيضا في مسار هذا الشوط، ويتوقع أن تكون رقم صعب في شوط لا يقل أهمية عن الأشواط المفتوحة، شوط الغزيل مع عبد المحسن بن راشد بن محسن آل نديلة. أيضا صالح الدعبة يتوقع مريفة تقوم راس وتنتهي راس، ويقول الغزيل وأيضا مسيكة يتوقع أنها ما تكون في جهوزيتها التامة، ولكن يتوقع مريفة يكون لها أيضا حضور من خلال مسار هذا الشوط. وكذلك يتوقع أن التيم ما راح ينكسر. كم تتوقع؟ تيم الفترة الصباحية صالح الدعبة يقول ما راح ينكسر. هذا شوط رمز. 29 يقول أبدا ما راح ينكسر. هذا شوط رمز لازم انه يكسر. شوط رمز. طيب مريفة مبارك. مريفة والله مثل ما ذكر أخوي صالح، الناقة تقوم راس وتنتهي راس. الشوط هذا شوط الحيل اللي فيه حيل قوى وحيل لهن إنجازات، وأكثر الحيل اللي حاصل على الرموز كلها تلحق المراكز الخلفية، فأتوقع الشوط بيكون فيه ضغط، فصعب أن اللي تأخذ الشوط هذا تقوم راس إلا إن كان مخزون من مريفة وجهوزيتها أن يأهلها، لكن صعب أن الشوط هذا. طبعا هذا هو توقع صالح الدعبة أن مريفة تقوم راس وتنتهي راس. طبيعة ركضها تكون في المقدمة؟ طبيعة ركضها على كلام صالح تكون مقدمة. الناقة ما تابعت لها مراكيب، لكن على ما أعتقد أن طبيعة ركضها تكون في مقدمة الشوط. طيب أيضا صالح الدعبة يتوقع مساكة ما تكون في جهوزيتها. والله يعلم الله الخفايا الداخلية هي والغزيل. احنا طالما وضعت على القائمة نقول انها جاهزة. لا صحيح، لأن ما لها الاشتراك واحد. ما لها الاشتراك واحد. اللي شفناه اشتراك واحد. اشتراك، ولكن اكيد ما راح يغامرون على طيب الشوط اللي هي جاهزة. نعم. طالما وجدت في القائمة نقدر نقول عنها جاهزة. طيب الغزيل ابو نواف. والغزيل ايضا من الاسماء الصعبة، تابعنا العام مراكيضها هي الرابع على شوط السيف. نعم. العام. شوط مفتوح. شوط مفتوح. وهذه السنه الغزيل ايضا الله يبارك لهم في حلالهم. والتجهيز التدريجي هو اللي وصلناه. اذا اشتركت اشتراك او اشتراكين ودت عند مالك، اكيد فيه بجانب الاشتراك فيه تدريب وفيه مفاهيم، واعطتهم مؤشر على انها توصل الناقه في شوط الرمي. نعم. طبعا صالح الدعبه مثل ما قلنا يتوقع مريفه تقوم راس وتنتهي راس ويرشح الشاهينيه. فهد المهندي يتوقع خطوره الغزيل ويرشح مسيكة. فالهم التوفيق بإذن الله. ننتقل إلى أرضية الميدان ومع الزميل محمد بن بريك وآخر الاستعدادات قبيل انطلاق أشواط الفترة المسائية وبالأخص أشواط الرموز. أسعد الله أوقاتك بكل خير محمد. الترشيحات مع الشاهينية وهي الأبرز، مسيكة تأتي في المرتبة الثانية. هناك أيضا إشارة على خطورة مريفة تقوم راس وتنتهي راس، وأيضا الغزيل يشير على خطورتها فهد المهندي. مساءك سعيد اخوي سالم، انت وضيوفك الكرام ومشاهدين قناه الريان. كل هذه الاسماء اللي ذكرت سالم مهمه واسماء قويه واسماء لها صوراتها وجولتها، ولكن في الميدان الشعارات الحاضره شعار الحاصل اللي حصل على رمز الثنايا موجود، شعار راشد بن ناصر الجبر اشوف مقدم ثنتين، مسيكه موجوده، شعار العطيه حاضر. هذا من مجرد مشاهدتي للشعارات. العطيه عندهم اكثر من شعار، كذلك القمرة متواجد، شعار السعدية موجود الليلة مع نسيم، شعار محمد بن راشد بن عبيد، شعار رهجان الليلة حاضر. في أسماء قوية سالم مرشحة تحير حقيقة المرشحين لقوة الأسماء. 22 حايل هدفهم جميعا الرمز وليس لمجرد المشاركة. عدد كبير وإقبال كبير على المشاركة. معي في هذه اللحظات أحد المشاركين في شوط الشلفة المفتوح الإنتاج محمد بن راشد بن عبيد المري. أبو راشد مساك الله بالخير وسعداء الليلة بوجودك. مرحبا، الله يطول عمرك، مسيك بالخير. أبو راشد، استعدادك للمشاركة في شوط الشلفة؟ والله إن شاء الله مستعدين إن شاء الله. نعم. كم مطية مشارك بها؟ عندي 2.
دافع باسمين، إذا استهداف من شعارك للرمز. كلنا يولا استهدافنا للرمز. كل 22 حايل، راعي الوحدة وراعي الخمس وراعي الست كلهم يبغون الرمز، والتوفيق على رب العالمين. نعم، بس قبل ما ندخل في أجواء شوط الليلة في شوي هواء، تحرك الهواء، توقعاتك بيكون له تأثير على التوقيت؟ أكيد. الهواء بيكون له تأثير. نعم، لكن ما يأثر على السبوق. لا، السبوق بتجيك ما يحتاج. نعم. السبوق الهواء ما يردها. نعم، أبو راشد أكيد أنك قاري الشوط، وش قراءتك للشوط؟ والله يا أخي الشوط قوي. يعني كل واحدة تترشح، يعني ما به شيء معين، وفيه حلال منجز وله ماضي، وما ادري يعني السنه هل هو على ماضيه العام ولا لا، لكن كلها ترجع لتوفيق رب العالمين. خطه محمد بن راشد بن عبيد الاستراتيجيه في الشوط وش انت دافع بثنتين؟ والله يحددها لانطلاقه، الى انطلق الشوط ذيك الساعه راعي الخطه بيعرف خطتها، اما ذا الحين ما يدري وش اللي بيقوم وش اللي بيعود وش اللي بتوبل واللي. نعم، لكن الشوط قوي بشكل عام. اكيد الشوط قوي ما فيه كلام انه قوي. وترشيح ابو راشد على وش من الاسماء؟ والله ترشيحي كلها تنترشح، مسيكه قويه والشاهنيه قويه بن عطيه، هذه هجل لها ماضي، وناقه بن حنزاب بعد قويه، والتوفيق على رب العالمين. نعم، والقعدان عندك ترشيح على القعدان؟ لا والله القعدان ما عندي قعود علشان الاحظهم. نعم، محمد بن راشد بن عبيد فالك التوفيق والناموس، وشكرا جزيلا لك، موفق يا ابو راشد. اذا كان معنا محمد بن راشد بن عبيد. يعود مره اخرى سالم ليتابع اخر استعدادات هجنه المشاركه. نرى سالم في التحضير، عدد كبير من المضمرين العمالقه يتابعون سير العمل بانفسهم، مثل ما تشوف امامك او تنقل عدسه كاميرا قناه الريان في التحضير. عدد كبير من المشاركين سالم متواجدين، هدفهم الليله انتزاع الشلفه الفضيه للانتاج. اذا عندنا مزيد من الوقت تبون ضيوف او نرجع سالم بالكلمه للاستديو؟ لا، خذ راحتك محمد. اذا هذا كل ما لدينا سالم، اليك الكلمه سالم ولضيوفك الكرام. نعم، شكرا محمد، وكذلك الشكر ايضا موصول لضيفك الكريم محمد بن راشد بن عبيد، وفاله التوفيق باذن الله. الجميع ينتظر ويستعد لهذه الانطلاقه من الاسماء والشعارات، نقول فالهم التوفيق باذن الله. ننتقل الى اشواط الزمول وقائمه باسماء الهجن المشاركه على الرمز الغالي الخنجر الفضي. إذا هذه هي القائمة أمامكم مشاهدينا مستمعينا الكرام. في الطليعة مروح لعبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد البريدي. ولد الباز مع سعيد بن سالم بن محمد بن مسعود المري. مصدع مع طالب بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل، ومثل مع سالم بن علي بن سعيد البريص المري. شاهين مع عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. عناد مع راشد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. ومبلش مع عبد الله بن راشد بن علي آل نديله المري. والباز مع عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. الرهاوي مع محمد بن جار الله بن سعيد المري. وأخيرا في هذه القائمة السبع مع حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. سمحون مع خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. الأدهم مع محمد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. الفارس مع علي بن ثامر بن ناصر النعيمي. بارود مع زايد بن خميس بن عويضة المريخي. مصيحان مع مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري. النجادي مع محمد بن حمد بن سالم الزيوح. ومستحيل مع جيان بن حمد بن صالح بن عجيم. وصوغان أخيرا في هذه القائمة مع سالم بن جابر بن راشد المري. فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين في هذه أو في هذا الشوط بالأخص. الترشيحات تذهب مع المشاغب محمد بن خالد العطية، ومع سمحون المرشح بالطراز الأول لانتزاع الخنجر الفضي. وهناك ترشيح واحد من صالح الدعبة على الباز، ومع عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. فالهم التوفيق بإذن الله. إذن 18 اسم في هذه القائمة أبو نواف أتت لانتزاع الخنجر الفضي. نعم، بطبيعة الحال شوط الزمول لا يقل أهمية عن شوط الحول. زمول الانتاج طبعا دائما تفوق بالاسماء القويه. مروح على راس القائمه، هذا القعود البعير هذا له
سبقات ومنافسات طوال الموسم والاعوام السابقه. ولد الباز ايضا عند سعيد بن سالم بن مسعود شارك هذا الموسم، مشاركات العام الماضي نذكرها، وفوز ايضا في دوله الكويت اعتقد على ميدان الشهيد العام ايضا لا زال عالق في الاذهان. وقعود لواصل القويه مصدع قعود بن شعيل شاهدنا له سبقات ومنافسات قويه، مثل كذلك شاهين اخونا مبارك ياتي على راس القائمه من حيث ايضا المرشحين، مرشح بجانب سمحون قعود لعده سبقات ونهايه ينهي نهايه طيب. اذا ما وافق الضغوطات القويه بامكانه يسحب الشوط وينهيه، وهذا ما يعمله مبارك الليله ان شاء الله. عناد عند شهواني العام اعتقد وصيف رمز او ثالث على الرمز، في اشتراك او اشتراكين له وصل قويه وينهي نهايه طيبه. باز الحميدي هذا البعير ايضا اشتراكه السنه مبشر، واعتقد مرتين او ثلاث حصل على المركز الاول. الرهاوي كذلك عند بن ذروه، والسبع عند البحيح. سمحون راعي رموز ووصيف رموز الموسم الماضي عند محمد بن خالد العطيه، وشعار برز بروز طيب في سن الثنايا، في سن الثنايا العام الماضي، ولا زال السنه في قمه عطاه. نعم. الادهم كذلك عند بن جهويل، والفارس عند النعيمي. بارود العام رمز ورمزين ايضا في رصيده ووصيف رمز. بارود عند المريخي. مصيحان مسفر. بارود في سن الزمول العام ولا سن الثنايا؟ العام في سن الزمول. الزمول نعم. العام في سن الزمول ولا زال هذه السنه. ومصيحان ايضا بعير مشاركاته طيبه سواء هذا الموسم ورصيد الحافل السابق. مستحيل عند العبد ايضا بعير طيب واداه ممتاز. صوغان سالم بن جابر الهدي على اخر القائمه. صوغان ايضا وسلالة صوغان نعرف انها وصلت الى مداها مسافات. نتوقع هذا المساء محمد ان تنحصر المنافسه بين عده اسماء اللي عودتنا دائما على التنافس، منهم سمحون وشاهين وكذلك ولد الباز، هذا لا نستبعده من ضمن المنافسين. مصيحان وعناد والباز اللي عند الحميدي. عطني ثلاث اسماء من اقوى الاسماء. ثلاث اسماء بطبيعه الحال سمحون وشاهين. اضف على الاثنين الباز. سمحون وشاهين والباز اللي رشحه صالح الدعباء. ولا نستبعد الاسماء كلها ابو ثامر، لكن يمكن الابرز من حيث الاداء. تبان ملامح الشوط؟ يمكن تبان ملامح الشوط بعد ال 500 متر الاخيره. بعد ال 500 متر الاخيره اذا المنافسه راح تكون على اشدها في مسار هذا الشوط. والتوقع صعب، والتحفظ ايضا بيكون السمه السائده في الشوط. اغلب المشاركين على بعير. سمحون يخر. سمحون ما يخر من الحلال اللي يخر كثير، موقعه طيب يخدمه اذا كان اندفاعته قويه. واذا كان الحلال متقارب من بعض، الزمول هذا تقاربا من بعض، سمحون بامكانه انه ينهي الشوط. الاخطر على سمحون شاهين. الاخطر شاهين. من وجهه نظرك عبد الهادي. مع قبيل مبارك نقول الليله ان شاء الله انك بتنومس. الله كريم. اذا افلت من الاخوان وما حصل ضغط بعيد ايضا يقوم وينهي. اللي هو شاهين يقوم في المقدمه. شاهين يدفع مبارك. اي نعم، طبيعه ركضه يدفع، لكن مع بعيرين قويه. اللي عندك هو مستحيل صاحب رمز المؤسسه مهرجان في السنه الماضيه، وكذلك اللي هو مصيحان مسفر مبارك مسفر الشهواني صاحب كاس اسيا في العام الماضي. فالزمون هذه كلها في رصيدها رموز، اكثرها وسمحون في رصيدها رمز. سمحون اخوه من امه السمح اللي اخذ رمز الانتاج الاجذاع، وسمحون اليوم في انتاج الزمول. فالاسماء اللي هنا كلها صاحبه انجازات وصاحب الموسم هذا وصاحبه رموز الموسم الماضي. فالشوط هذا من اصعب الاشواط اللي بيكون في هذا المساء. من اصعب الاشواط. داخل بشاهين وترشح سمحون. والله نبي شوي نصد النظر من شاهين، لكن شاهين شفناه السنه هذه مستواه طيب، وفي التمهيدي الخامس حصل على المركز الخامس او الرابع. من 8 كيلو. من 8 كيلو، فان شاء الله اليوم انه يكون على الموعد. فحمتوه من 6 او دخل في المحليات من 6. من 6 كيلو. خذ المراكز الاولى. كم محلي؟ 4 محليات. مبارك 4 محليات ويحتل المركز الاول، ودخل من 8 واحتل المركز الرابع. كانت الاوامر عليه طفيفه ولا اوامر؟ المحل الخامس. المحل الخامس. لا والله جاته اوامر، لكن كان تعبان البعير شوي. فان شاء الله اليوم انه يكون على الموعد. فالك التوفيق باذن الله. الاخطر على
سمحون. اللي اختار على سمحون مثل ما ذكرنا شاهين، كذلك بارود زايد بن خميس بن عويض المريخي من اخطار الزمول بارود. من اقواها. اي نعم بارود. بارود العام في سن الزمول، والسنه هذه ايضا في سن الزمول، حصل على مراكز اولى في هذا الموسم. ما تاثر عليه كبر السن مبارك؟ لا ما ياثر عليه، البعير ما شاء الله عليه خفيف واداء طيب ونهايته قويه. فاذا كان البعير اليوم في يومه، فالبعير خطير جدا اليوم. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك له في حلاله. زايد بن خميس بن عويضة المريخي من الأسماء اللي لها ماضيها وكذلك لها حضورها، فنتمنى التوفيق بإذن الله لهم من خلال هذه المشاركة. إذن الأخطر سمحون وبارود شاهين والباز ومصدع كذلك قوي. أنا أبي 3 أسماء. 3 أسماء. سمحون، شاهين وبارود. إذن شاهين اتفاق واضح بين أبو نواف وكذلك مبارك على خطورته على سمحون في مسار هذا الشوط، وبارود أيضا هو صاحب رمز العام. بارود صاحب رمز ووصيف رمز. صاحب رمز ووصيف رمز ومع شعار أيضا بعيد. هذا صعب إذا استعاد مستواه العام، بعيد صعب جدا يقوم وينهي. لا شفت له مشاركات مشاركات السنه شفناه في البصير اركض سابق، وشفنا له عده اشتراكات، والبعير يختلف الاشتراكات من الرمز المحك الحقيقي. صحيح. شوط الرمز هو وتبين ملامح الشوط بعد ما تبين في المؤسس اجتمعان هذه الزمول مع بعض. المهرجان الجاي بتوضح الصوره اكثر ابو ثامر، لكن اليوم بما انهن اول اشتراك مع بعض كلهن امهات رموز، فهناك يصعب التكهن في بعض الناس تخفي اشتراكات لهدف المفاجأة، واللي يعلج واللي يركض على خفيف مراكيض يبعدون على الانظار. لا بس كيف يعني تخفي مشاركاتها؟ ما هو مسجل في الشوط. صحيح، اكيد انه عنده جهوز ان شاء الله، اتمنى له يكون جاهز في قمة عطاء باذن الله. اتمام ملامح الشوط بناء على توقعات ابو نواف، طبعا يختلف توقع ابو نواف عن شوط الحيل. صحيح. في آخر 500 متر دليل على دخول العديد من الأسماء في 500 متر، وصدور الأوامر أيضا راح تكون أيضا من بداية الكيلو. نتوقع فعلا أن يكون الحسم في آخر الأمتار في مسار هذا الشوط، ولا أن نفس ما كان في شوط الزمول الفترة الصباحية والله كمثال. أتوقع أنه بيكون في آخر الأمتار حسم شوط الزمول، أتوقع أنه بيكون في آخر الأمتار. في آخر الأمتار، لكن إن شاء الله أنه ينهيها شاهين من آخر الكيلو. من آخر الكيلو. هذه الأمنية لكن تتمنى شاهين وترشح سمحون مع خالد بن محمد بن خالد العطية، أيضا شعار المشاغب شعار خطير. الباز طبيعة ركضه مبارك. الباز طبيعة ركضه مثل ركض سمحون، يقوم في المراكز متأخرة ولا متأخر واجد، يقوم في المركز السادس أو الخامس، واحتياطيه قوي واجد الباز. اللي هو الباز. آخر إنجازاته سابق في التمهيدي الخامس 8 كيلو في الشوط الأول إنتاج. في التمهيدي الخامس. أشار على خطورته صالح الدعبة، لكن أبو نواف ما حطيته من ضمن الثلاثة. الباز ذكرت لك من ضمن الثلاثة. لا مش من ضمن الثلاثة، ذكرت لي سمحون وشاهين والباز. إيه الباز. وهذا هو الباز، أنت تتكلم عن الباز الآن. أنا رحت البارود. بارود ايضا من اذا تسمح بالمجال خل بارود معه، اذا المجال يسمح خل البارود فيها. البارود اي نعم، بناء على ما يستبعد. نعم وعلى جهوزيته في ميدان البصير. صحيح. البعير ان شاء الله يكون جاهز باذن الله، ونتمنى له زايد بن خميس المريخي. اللي ما حط الباز من ضمن الثلاثه انت مبارك. انت حكرتنا بثلاث اسامي كلها 18 اسم كلها ترشح. لكن انا ابي الاولويه بناء على الانجازات. سمحون شاهين وبارود. اي نعم. العام الباز ثني. العام ثني نعم. وبارود العام من الزمول وحاصل على رمز ووصيف رمز. إذا المنافسة على أشدها في مسار هو أبو ثامر. حتى لو بعير في سن الزمول يمكن يعطي لسنوات عديدة، يمكن يعطي فترة ثلاث، ما عنده مشكلة. إذا كان حجم يرمى البعير ما هو كبير وايد وما يستعبه كبر عظامه، يركض لسنوات عديدة. وكذلك المحافظة على المستوى أيضا هذا له دور أساسي. أكيد.
وهذا شيء ايجابي انك تحافظ على بعيد لسنوات ويدي بنفس الإجابة. باذن الله. اذا مشاهدينا الكرام 8 اشواط لسن الحيل والزمول، وبالاخص اشواط الانتاج هي الاشواط الاهم والابرز. شوط الحيل المرشح الابرز الشاهنيه، وياتي في المرتبه الثانيه مسيكه، وشوط الزمول المرشح الابرز سمحون مع شعار المشاغب، وياتي في المرتبه الثانيه الباز. هناك ترشيح واحد من صالح الدعبة. هذه هي التوقعات وهذه هي الترشيحات التي كما ذكرنا تبنى على آخر المعطيات والإنجازات. في برنامج الريس ومع الزميل سعد بن مثلى العتيبي سوف يكون هناك تحليل تفصيلي لمسار هذه الأشواط. بكرة ما في أشواط رموز، ولكن في أشواط، ما في أشواط رموز، وننتظر أيضا أشواط السيوف، الأشواط المرتقبة في يوم الختام. ننتقل إلى أرضية الميدان لنتابع معا هذه الانطلاقة، فشكرا لكم وكذلك أشكر ضيوفي الكرام. إلى الميدان. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. أسعد الله مساءكم بالنواميس وبالفرحة والسرور. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا اليوم 9 ديسمبر لعام 2019. ورموز الإنتاج شلف الشوط الأول للإنتاج يستعد مشاهدينا الأعزاء للانطلاقة، وكذلك الخنجر الفضي للزمول. شوط الحيل والزمول والموعد مع رمزين فضيين بانتظار الفائزين في هذا المساء. وبرنامجنا لهذه الليلة هو عبارة عن إقامة 8 أشواط. هذا هو أولها يستعد على الهواء مباشرة عبر قناة الريان الفضائية وقنوات الدوري والكاس وتلفزيون قطر وموقع الأبرقة لسباقات الهجن في بث مباشر. نرحب بالمشاهدين الأعزاء في كل مكان وبالمستمعين عبر أثير الراديو. مرحبا بالجميع، حيث تشارك في هذا الشوط ما يقارب 24 حايل متواجدة وحاضرة في هذا الشوط القمة مع هذه الأسماء القمم. الهدف الشلفة الفضية للإنتاج، ناموس الإنتاج الليلة لمن؟ إضافة إلى الشلفة هناك سيارة مرسيدس 450 اس بالانتظار، انتظار الفائزة بالمركز الأول وبالشلفة الفضية في هذا المساء. هكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق شوط الشلفة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وبالله، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء. ينطلق مشاهدينا الأعزاء أقوى أشواط الحيل في هذا المساء، أقوى أشواط الإنتاج والمنتجين على الهواء مباشرة. يلا بسبوق لا دخل اسمها الشوط. أهل الهجن اللي دخلت رشحوها في كل شوط الرقم الأول لها نوط، عنها الجوائز لحظرت ما خذوها. هذا هو لسان جميع المشاركين في هذا المساء. وفي شوط
شوط الشلفة. وفي شوط الشلفة نتجه بكم مشاهدينا الأعزاء لنبحر مع الصدارة مع الخمسة المراكز المتقدمة الأولى في شوط الشلفة الفضية، والمقدمة مباشرة مع شعار الحاصل على المركز الأول. شعار الحاصل شعار راشد بن ناصر آل جبر النعيمي يقدم الذيبة. راشد بن ناصر آل جبر النعيمي يتابعها محمد بن حمد الوهيبي في التضمير. حصل دخول من مريفة مبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم. يلا يا مبخوت، يلا يا ابو حمد، يلا يا ابو فريح. الشلفة بالانتظار، الشلفة. اول كيلومتر ينقضي من شوط شلفة الانتاج، الناموس الغالي، الحلم الذي يراود المشاركين. ننتقل الى المركز الثالث ومن المركز الثاني الذيبة لراشد بن ناصر آل جبر النعيمي يقدم الذيبة. احد داعمين الانتاج، احد ملاك مؤسسات الانتاج بو ناصر يقدم الذيبة. المركز الثالث وصلت الدوحة ويصل شعار بزمات سعود بن صالح بن سالم أبا الزمات يقدم الدوحة على المركز الثالث. ننتقل إلى المركز الرابع، أول الواصلات الشاهينية، أول المنطلقات على المركز الرابع تصل الشاهينية لمحمد بن راشد بن عبيد آل مريزيق يقدم الشاهينية على المركز الرابع. ننتقل إلى المركز الخامس، وصلت وبرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مع المركز الخامس. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء أيها الحفل الكريم. يتابع وبرة المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية. شوط الشلفة يا مسايرين يا مضمرين يا جماهيرنا الأعزاء، أين ستتجه شلفة الحيل الإنتاج؟ الكل يتمناها، الجميع يبغي الشلفة الليلة، يبغونها المضمرين، يسعون إليها بالجد والاجتهاد بالعمل المتواصل طوال الموسم. الليلة من ستكرم؟ من سوف تكرم بمادة الزعفران؟ من ستكرم بالجائزة العينية الشلفة الفضية والسيارة المرسيدس 450 اس التي تقبع هناك بالانتظار أمام المنصة الرئيسية لمن ناموس الشوط؟ شلفة ومرسيدس بالانتظار. الله بالزمات استعجل راعي الدوحة، روح يبغي الشلفة، روح يبغي الشلفة، وتتسلل الدوحة لتنتزع المركز الأول. أو ما زال بوفريح مع الصدارة، ما زالت المقدمة مع مريفة اللي على المركز الأول على صدارة الشوط. يلا يا زيد، يلا يا زيد يا بن نديلة، ركز مع انطلاقة مريفة اللي تحتل المركز الأول تسيطر على الصدارة. وين مهندس الصفقات الليلة؟ وين المهندس ايده على قلبه مهندس الصفقات مع مريفة من تنطلق على المركز الأول؟ نتمنى لكم التوفيق الليلة لمهندس الصفقات ولزيد ولمالك مريفة في هذه الانطلاقة النارية القوية. المركز الثاني دوحة بالزمات مع المركز الثاني، على المركز الثاني سعود بن صالح بالزمات مع المركز الثاني. يلا يا راعي الدوحة، ماخذ شوط رئيسي في العام الماضي أعرفها جيدا، ومن المرشحات لانتزاع واختطاف هذا الشوط، وبالفعل قامت راس في ذلك اليوم وأنهت الشوط راس، وبالتالي مرشحة ترشيح قوي الدوحة الليلة للشلفة والانتزاعها. المركز الثالث يصل شعار خطير، يصل شعار راشد بن ناصر آل جبر النعيمي من انتزع مع شوط الثنايا الانتاج القعدان مع الحاصل. انتزع خنجر فضي في هذا المهرجان في قبل يومين او قبل يوم الامس كنا مع اشواط الشيوخ، وهو قبل ذلك في يوم الثنايا لهجن ابناء القبائل. ماخذ خنجر الليله، يبغي شلفه، يبغي يعزز موقع الانتاج عنده. بو ناصر مع محمد بن حمد الوهيبي احد الشباب البارزين في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. المركز الرابع يصل الحوت مع شعاره في هذه اللحظات، تصل وبره لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه بمتابعه محمد بن خالد العطيه المضمر المشاغب، حاضر الليله متواجد بكل قوه. المركز الخامس اول نداء لغاده، تصل غاده لراشد بن بخيت بن مقارح لتنتزع المركز الخامس في هذه الاثناء، في هذه
هذه اللحظات عودتنا إلى مقدمة الشوط. ما زالت مريفة كعوائدها دائما التصدر وجر الشوط في مثل هذه الأشواط الحساسة، أشواط الرموز، أشواط الرموز يتابعها زيد بن نديلة في التضمير والتسيير. الله يا مريفة، مبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم، مبخوت بن حمد بوفريح مع المركز الأول مع صدارة الشوط، بينما المركز الثاني تصل فيه الدوحة لسعود بن صالح بن سالم أبا الزمات مع المركز الثاني. الذيبة ذيبة النعيمي مع المركز الثالث، شعار عكاشات والحاصل وغيرها من الأسماء يا أبو ناصر. وش بنعد لو ذكرنا الأسماء لا يتسع المقام لذكر إنجازات هذا الشعار، وأيضا الأسماء التي حازت على الرموز وعلى الجوائز السيارات العينية. مع المركز الثالث الذيبة راشد بن ناصر الجبر النعيمي يقدم الذيبة، بينما المركز الثالث وصلة وبرة عبد العزيز بن خالد العطية مع المركز الرابع مع وبرة. تتقدم في هذه اللحظات عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس الانطلاق من قبل غادة، وصلت غادة يا أحلى غادة، الله يزين اللي حضرت، غطت على كل الحضور. الله يا المطوع يا راشد يا بن بخيت يا بن مقارح، ناوي على الشلفة الليلة، ناوي على الشلفة. راشد بن بخيت تاريخ من الإنجازات مع هذا المضمر، مع هذا الرجل راشد بن بخيت بن مقارح، أحد المحاربين القدامى. يتابع غاده الليلة في هذا الشوط الملتهب، في هذا الشوط الناري. الله يا سلام يا سلام، أحد فطاحلة التضمير يتابع غاده الليلة بو بخيت. نتمنى لك ولإخوانك التوفيق. عودتنا إلى مريفة، عودتنا إلى مريفة، من تسيطر على المركز الأول، من تحتل المركز الأول. هذه مريفة ما زالت متصدرة لناموس الشوط. مبخوت بن حمد بن مبخوت بوفريح مع المركز الأول، حمد بن سالم بوفريح يتابع مريفة الليلة، يتابعها في هذا الشوط، يراقبها من هناك أمام شاشة التلفزيون. المركز الثاني وصلت غادة في هذه اللحظات، وصلت غادة. الله يا سلام يا سلام، لا مفر من بن مقارح الليلة، لا مفر من غادة. يا زيد يا بن ديلة، يا زيد يا بن ديلة. وكذلك المشاغب غادم للشلفة. محمد بن خالد العطية يقدم لنا وبرة في هذا الشوط. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية قادمة ومنطلقة غادة، قادمة للشلفة، ترفع راية التهديد. معركة الفطاحل الليلة راشد بن بخيت بن مقارح ومحمد بن خالد العطية وزيد بن نديلة وصالح بن زمات. معركة الكبار. أيضا شعار الخيارين يصل على المركز الخامس في أول نداء. تصل تأثير سعيد بن محمد بن زايد الخيارين على المركز الخامس، حصل دخول عليها واختطاف للمركز الخامس من حاملة الرقم 25 من تتسلل في هذه اللحظات وتتقدم إلى المركز الخامس. ظن لبطي بن سعيد الزعبي تتقدم في هذه اللحظات أيها الأعزاء على المركز الخامس في هذه اللحظات. عودتنا إلى مقدمة الشوط. مريفة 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 اللي على الميدان خفيفة، شافت الشلفة، شافت الشلفة. اقتربنا من الأمتار الحساسة، من الأمتار الحساسة. يا مضمرين يا مضمرين، الله يا سلام. هناك أسماء لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة. الشلفة وين؟ الشلفة، شلفة الإنتاج، ناموس الإنتاج لمن؟ من هؤلاء العمالقة. ما زالت مريفة مع أبو فريح على المركز الأول، كيلو وين عن خط النهاية، واقتربنا من الخط المستقيم إلى خط النهاية، نقترب شيئا فشيئا من الكيلومتر الأخير. ما زالت مريفة مع المركز الأول، ما زالت مريفة لمبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم، ولكن غادة، ولكن راشد بن بخيت بن مقارح قادم مع غادة يبغي الشلفة. وتحركت وبرة، تحركت وبرة مع المركز الثالث لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. الخيارين تأثير قادمة. يا سلام يا سلام.
مع محمد بن ناصر بن شافي في التضمير. هذه تأثير، تنطلق تأثير لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين. هذا الشعار حاصل على رمزين العمانيات في سن الجذاع، يطمح للرمز الثالث في هذا المهرجان. عودتنا إلى التغيير مع غادة، غيرت غادة، استلمت زمام الأمور، سيطرت على الشلفة، على المرسيدس اللي بالانتظار. غادة ووبرة، وتحركت تأثير الخيارين وتصل ظن لبطي بن سعيد الزعبي. هذه الأسماء القادمة، هذه الأسماء المنتزعة للمراكز الأولى. أيضا أرى شقاية لجابر بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة تقترب، ولكن نعود إلى مقدمة الشوط. وراشد بن بخيت بن مقارح الخبرة مع بن مقارح، الخبرة والمساير والفن والإتقان والمعرفة والدراية والكفاية مع راشد بن بخيت بن مقارح راعي غادة. الكيلومتر الأخير، وبرة وتأثير. شقاية، وصلت شقاية، يا شقاكم من شقاية، وصلت شقاية. يا سلام، الشلفة بن حزاب قادم، بن حزاب يقدم شقاية، ولكن غادة بن مقارح وبرة العطية. شقاية بن حزاب تأثير الخيارين. الشلفة ولع الشوط. الله، يا سلام. شقاية تأثير بدأت بتأثيرها، عادت غادة بن مقارح. الشلفة مع راشد بن بخيت بن مقارح. جاتها نعاند وطلبت حقوق، مرهية بالسبق لو هي ما تساق، جاوزتهن ركضها متعة وذوق، زينها ما بين وصف الهجن فاق. حيوا غادة، حيوها غادة تنتزع. الشلفة المرسيدس مع غادة مع راشد بن بخيت بن مقارح. سلام يا راشد، سلام، تهانينا والناموس راشد بن بخيت بن مقارح على فوز غادة بالشلفة الفضية للإنتاج. تهانينا والناموس. المركز الثاني تأثير لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين. المركز الثالث وبرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع شقاية لجابر بن خجيم بن عايض العذبة بن حنزاب، حصل على المركز الرابع. المركز الخامس غرام لمحمد بن حمد بن جار الله بن سالمين. تهانينا والناموس لمالك غادة راشد بن بخيت بن مقارح. كما ذكرت بأنه من المحاربين القدامى، وأن التاريخ يقف احتراما لإنجازات راشد بن بخيت بن مقارح، من قدم غادة في هذا الشوط الملتهب، في هذا الشوط الذي لم يحسم إلا في الأمتار الأخيرة. تهانينا والناموس لمالك غادة، لمن قدم غادة راشد بن بخيت بن مقارح. سلام يا غادة، سلام، تهانينا. والشلفة الفضية والسيارة المرسيدس تنتزعها غادة في هذا المساء، وتهدي الناموس لمحبين شعار راشد بن بخيت بن مقارح. إذن هذا هو ملخص الشوط، وهذا هو المركز الأول. والتوقيت الزمني من مسافة 8 كيلومترات في شوط الشلفة الفضية 12 دقيقة 26 ثانية 77 جزء من الثانية. تهانينا والناموس، بالفعل توقيت مميز يسجل مع غادة. تهانينا لراشد بن بخيت بن مقارح. تأثير ما قصرت، احتلت المركز الثاني، قطعت المسافة في 12 دقيقة 26 ثانية 95 جزء من الثانية. تهانينا لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين، وأهنيك على امتلاك الإنتاج الطيب. تهانينا لمحمد بن ناصر بن شافي من قدم تأثير. المركز الثالث وبرة، قطعت المسافة في 12 دقيقة 27 ثانية 21 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك وبرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، وكذلك أهني المضمر المشاغب على امتلاك الإنتاج الطيب. تتواصل الأشواط، وشوط الزمول يستعد للانطلاقة، والخنجر الفضي والزميل مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين دائما. أيها الإخوة المتابعون على الهواء مباشرة
أحييكم وأرحب بحضراتكم أجمل وأطيب ترحيب في هذا المساء ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا في هذه الأمسية الخاصة بالكبار في يوم الثلاثاء الاثنين 9 من ديسمبر 2019 في أمسية رئيسية خاصة أشواطها الأولى بالإنتاج والمنتجين. بداية أهني دولة قطر حكومة وشعبا على نجاح بطولة كأس الخليج 24 لكرة القدم، كما أهني دول الخليج على نجاح هذه البطولة التي أقيمت في قطر المحبة وفي عاصمة الرياضة الدوحة، وكان ختامها مساء البارحة، ختامها مسك بحضور وتشريف سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه للمباراة الختامية في أستاد عبد الله بن خليفة بالدحيل، وكان لحضوره نجاحا آخر وطعما آخر للنجاح. حفظك الله يا تميم المجد أينما كنت. متابعينا مشاهدينا الكرام، تستمر المنافسات في هذه الأمسية في شوط رئيسي لا يقل أهمية عن الشوط الماضي، ألا وهو شوط الخنجر الرئيسي الخاص بزمول الإنتاج، فحول المستقبل، بنوك الإنتاج التي اندفعت من 8 كيلومترات باحثين عن تحقيق الخنجر الفضي والسيارة الرينج روفر سبورت. يا سلام، جائزة ولا أروع وناموس ولا أحلى في هذا المساء. نبدأ مع هذا المسار. قبل أن أنطلق أهني مالكي منتزعة الشلفة في شوط الحيل قبل لحظات، غادة التي حققت الناموس بشعار راشد بن بخيت بن علي بن مقارح، حققت الناموس، انتزعت الشلفة الفضية الخاصة بالحيل في شوط الإنتاج، لتبدأ معركة أخرى. ونبدأ مع هذا المسار بإعلان المراكز الخمسة الأولى. المركز الأول شاهين، على المركز الأول عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايف الهاجري على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط، يبحث عن تحقيق الخنجر في هذا المسار. يا سلام، شعار شاب على المركز الأول. ينطلق المركز الثاني، المركز الثاني بارود، على المركز الثاني زايد بن خميس بن عويض المريخي، على المركز الثاني ينطلق بالمركز الثاني صاحب الإنجازات والتاريخ المشرف المركز الثالث. المركز الثالث هذا هو شعار الشهواني أعتقد، نعم، وهذا هو عناد راشد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. عندنا المركز الرابع اللي خطف المركز الثالث في هذا المسار، النجادي. على المركز الثالث محمد بن حمد بن سالم بن لزيوح المري على المركز الثالث. المركز الرابع اختلطت الأمور بعضها ببعض في هذا المسار. مروح روح روح مروح وراعي مروح عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي على المركز الرابع. على المركز الرابع غير إلى المركز الثالث. المركز الرابع الشهواني على المركز الرابع، لا زال في دائرة المراكز الخمسة الأولى. المركز الخامس يصل السبع على المركز الخامس. على المركز الخامس حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. ديروا بالكم من هذا الاسم تحديدا، هذا الاسم السبع خطير. المركز الخامس غير اسم آخر، مبلش، هذا خبروني عنه، مبلش اللي احتل المركز الرابع، قالوا خطير عبد الله بن راشد بن علي بن نديل المري عليه الرقم 8 وشعاره انطلق الى المركز الرابع. خطير. خلاص وين وصلنا؟
أعلنا المراكز الخمسة. خلاص يا بن بريك، المراكز الخمسة الأولى أعلنتها كاملة مكملة على حضراتكم متابعينا مشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة. نسير بالمركز الأول، نسير إلى صدارة الشوط، إلى المقدمة، إلى شعار شاب، وما أدراك ما شاب، الكل يعرف شاب اللي خطف الخنجر الفضي في شوط الجذاع تحديدا، وكنت معلقا على شاب، نعم بالشعار بالنايفة اللي خطف الخنجر في الشوط الرئيسي الأول الخاصي بالجذاع. يا سلام، ينطلق مع هذا الشوط طماع بالنايفة، يبغي له خنجر ثاني، يبغي خنجر ثاني بالنايفة. يا سلام، يتابعها الآن على الهواء مباشرة المحلل المميز مبارك. يا سلام، مرحبا مرحبا مرحبا. لا ننسى فيصل ولا ننسى سلطان أيضا، المتابعين لهذا الاسم العملاق، اسم شاهين على المركز الأول، عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايف الهاجري على المركز الأول يسير في صدارة الشوط. المركز الثاني يا سلام، مبلش ماركة خطيرة، هذا المبلش خطير، سلالة مبلش. على المركز الثاني عبد الله بن راشد بن علي بن نديلة المري. على المركز الثاني سلالة تصمد دائما في الأمتار الأخيرة كما يقول الزملاء. يا سلام، المركز الثالث روح يا راعي مروح. الخنجر عند خط النهاية، مع الخنجر سيارة ثمينة غالية، رينج روفر سبورت، آخر موديل يا فهد، آخر موديل يا فهد يا بن ذروة. الله يعينك، الله يعين المضمرين كلهم، الله يعين المضمرين على أعصابهم، حالتهم حالة يا بن بريك اليوم، حالتهم حالة. الله، ولد الباز على المركز الرابع، ولد الباز سعيد بن سالم بن محمد بن مسعود المري. أول إعلان لهذا البعير. الله، صاحب إنجازات هذا البعير اللي يحتل المركز الرابع، ينطلق بالمركز الرابع. وصل المشاغب، هذا اللي رشحوه الإخوان، اللي رشحوه يا بن بريك الإخوان. سمحون الترشيحات انصبت على هذا البعير، انجازاته مليئة وكفته مليئة بالترشيحات. يا سلام، يقوده أحد الخبراء محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يا سلام، يطمح المشاغب بخطف هذا الرمز الغالي وخطف السيارة الرينج روفر سبورت. يا سلام، بيتمشى عليها أبو خالد. الله، الموقع وين؟ لوحة 3 كيلومترات يا أخواني، في هذه الأجواء الرياضية المميزة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الذي اجتمع فيه أبناء الخليج. هنا في قطر المحبة اجتمعنا على الحب دائما، ونجتمع مع أبناء الخليج في هذه الرياضة العربية الأصيلة، هنا في قطر تحديدا وفي الشحانية. الله، الخنجر يا أخواني، لمن من هذه الأسماء العملاقة، لمن من هذه الشعارات الحاضرة. خنجر الإنتاج، والله طعمه غير ونكهته غير وناموسه غير، ناموس شوط رئيسي، ناموس خنجر، ناموس الإنتاج، ناموس أيضا السيارة الرينج روفر. يا بن نايفة على المركز الأول مع شاهين عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايف الهاجري. مع المركز الأول مع الصدارة بن ذروة مع مروح. على المركز الثاني يتسلل إلى المركز الأول في طريقه إلى الناموس عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة. البريدي يقوده فهد البريدي في المتابعة والتضمير. سمحون قادم بكل قوة، سمحون قادم وخطير هذا البعير. شوفوا المشاغب يا أخواني، شوفوا تكتيك المشاغب الآن، شوفوا تكتيك المشاغب. اقترب من المركز الأول والثاني، ولكن عينه على المركز الخامس والسادس. المشاغب يراقب شعار المرعب، أراه يراقب شعار المرعب. الله، الخنجر يا بن ذروة.
ذروة. الخنجر اليوم لمن السيارة الرينج روفر السبورت آخر موديل في هذا المهرجان. يا سلام يا سلام، بدأنا بالكوع الأخير، الكوع الأخير إلى خط النهاية، إلى خط النهاية وإلى الناموس. يبدو أن الأمور تسير من صالح بن ذروة حتى هذه اللحظة مع مروح. لكن سمحون غير المرشح الذي أجمعوا على ترشيح هذا الاسم. سمحون بدأ يتسلل وعصاته ببطانه بالمركز الثالث إلى المركز الثاني. يلا يا بن نايفة، يلا يا بن نايفة، طمعك بالخنجر فقط بالمركز الأول فقط. يلا يا بن ذروة، يلا يا بن ذروة. الله، أين أنت يا بن ديلة اللي بالمركز الرابع؟ هنا مع مبلش على المركز الرابع، المركز الخامس الباز وصل عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي. هذا رشحه أيضا ترشيح الدعبة، هذا تحديدا ترشيح الدعبة اللي بالمركز الخامس يطمح أن يخطف 3 نقاط الدعبة. ولكن الأمور مع بن ذروة. الله، الكيلومتر الأخير فلتنتظر قليلا يا بن ذروة، فلتنتظر قليلا. سمحون قادم سمحون ومبلش والباز اختلطت الأمور بعضها ببعض. الخنجربان يا بن ذروة، الخنجربان. سمحون ما مروح يا راعي مروح. ماذا تنتظر يا راعي مروح؟ روح يا راعي مروح. الخنجر، السيارة الرينج روفر السيارة، الخنجر. سمحون قلت لكم العطية خطير. مبلش يا مبلش مثل قادم. الشهواني قادم، عناد الشهواني، لكن طار بالخنجر، طار بالرينج روفر العطية. قلت لكم العطية بيتمشى على الرينج روفر في هذا المساء. الله، طعم آخر يا محمد يا بن خالد يا العطية. هذا الفوز عند محمد بن خالد له طعم آخر ونكهة أخرى. الله، تهانينا لمالك سمحون الذي انتزع الخنجر وفاز في هذا الشوط. خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية خطف الخنجر والسيارة الرينج روفر راحت يا بن ذروة. تهانينا والناموس لمالك سمحون على خطف هذه السيارة وخطف الشوط الرئيسي الأول وخطف الخنجر. تهانينا والناموس. المركز الثاني الباز عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. المركز الثالث مروح عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. المركز الرابع مبلش عبد الله بن راشد بن علي بن نديلة المري. المركز الخامس عناد راشد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تهنئة خاصة نزفها لعشاق الأصالة. تهنئة لمالك سمحون الذي خطف الخنجر والشوط الرئيسي الأول في هذا المساء وكان على الموعد. بحضوره وبإنجازه المميز. ولحظة وصول سمحون خاطف الخنجر في الشوط الرئيسي الأول مع هذا المساء. هذا هو محمد بن خالد بن عبد الله العطية على الهواء مباشرة. شوفوا العطية، شوفوا المشاغب اللي خطف الخنجر في هذا الشوط الرئيسي الخاص بالزمول مع سمحون المرشح الأقوى في هذا الشوط. 12 دقيقة 38 ثانية 26 جزء من الثانية. هذا هو توقيت سمحون لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. تهنئة للمشاغب على هذا الفوز وخطف خنجري وسيارة هذا الشوط، السيارة الثمينة الغالية الرينج روفر سبورت. 12 دقيقة 42 ثانية 6 أجزاء من الثانية. الباز لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي.
تهانينا والناموس. المركز الثالث مروح الرقم 1 الشعار الفسفوري 12 دقيقة 42 ثانية 44 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مروح عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تهانينا والناموس للسيد خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية، والتهنئة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على فوز وانتصار وانتزاع سمحون ناموس الشوط الرئيسي الأول الخنجر الفضي والسيارة الرينج روفر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه نطلب السداد والتوفيق والنجاح. فاعنا يا رب العالمين متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثالث للحيل ومن مسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن. إذا متابعينا الكرام انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات. نهنئ أصحاب الأشواط الرئيسية والرموز. تهانينا وأيضا رموز الإنتاج متابعينا الأعزاء. تهانينا والناموس لمالك غادة راشد بن بخيت بن مقارح على انتزاع الشلفة شلف الإنتاج، وأيضا من أتى في الشوط الثاني سمحون، ومن انتزع الخنجر باشتعار خالد بن محمد بن خالد العطية. متابعينا الكرام نبدأ مع المراكز المتقدمة. أتقدم مع القطيفية من تتقدم هنا بالشعار السيلاوي على أول التحديات. المركز الثاني من تتقدم هنا بوارح على ثاني التحديات. هنا شعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع بوارح على ثاني الأسماء. المركز الثالث تنطلق على ثالث المراكز العاصمة. هجن التحدي تتواجد هنا في ميدان التحدي. من تقدم لنا هنا العاصمة في هذه التحدي وفي هذه الإثارة. المركز الرابع تتواجد هنا على رابع الأسماء مثيرة. من تنطلق على المركز الرابع شنار بن محمد الهاجري القادم من دولة الكويت مشاركا هنا في ميدان التحدي ميدان الجميع. من يقدم لنا مثيرة على رابع التحديات. المركز الخامس وصلت ثمينة مع المركز الخامس ثمينة بشعار بن ثلاب. يتواجد محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا ثمينة في هذه اللحظات. هكذا كانت النتيجة متابعين الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع الشعار السيلاوي. من يتقدم مع المركز الأول يتقدم مع القطيفية بالشعار السيلاوي شعار هجن السيلية شعار اللورد. يتواجد هنا على أول التحديات. من ينطلق هنا شعار عبد الله بن سعيد العيدة ينطلق مع القطيفية على أول التحديات. المركز الثاني ثاني الأسماء يصل شعار ملك السيوف. تتقدم بوارح هنا على المركز الثاني. بوارح ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند ينطلق على ثاني التحديات. المركز الثالث تتواجد هنا على ثالث الأسماء العاصمة مع المركز الثالث. العاصمة على ثالث الأسماء. هنا هجن التحدي تتواجد هنا على ثالث التحديات. من تنطلق العاصمة وأيضا شعار مثيرة يتواجد مع المركز الرابع شعار
شنار بن محمد الهاجري. الله يا مثيرة، تتقدم مع المركز الرابع، يتقدم هنا شنار بن محمد الهاجري، يتواجد هنا القادم من دولة الكويت من أجل المشاركة. مرحبا بجميع الضيوف، مرحبا بالجميع هنا في ميدان الجميع. المركز الخامس تتقدم ثمينة على خامس الأسماء، ثمينة على خامس التحديات. هنا شعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا ثمينة. هنا في شوط الحيل تتواجد هذه الأسماء الكبيرة، تتواجد هذه الشعارات التي صالت وجالت في ميادين الخليج، الشعارات التي حصدت الرموز، حصدت الأشواط الرئيسية، حصدت الذهب. الله الله. ولكن القطيفية مع المركز الأول، الشعار السيلاوي يتحكم بالصدارة، يتحكم بالريادة. الله يا القطيفية تنطلق مع المركز الأول، ينطلق بوسعيد على أول الأسماء، يتقدم مولر على أول التحديات. هنا بالشعار السيلاوي، الشعار السيلاوي يفرض السيطرة على أول الأسماء. المركز الثاني هنا العاصمة، وهنا شعار هجن التحدي على ثاني الأسماء، شعار التحدي يتواجد هنا من أجل التحدي مع العاصمة على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل ثمينة يا ثمينة تتواجد هنا بشعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، يقدم لنا ثمينة، يتقدم ويتواجد. وأيضا شنار بن محمد الهاجري يتواجد مع المركز الرابع، يتقدم مع مثيرة من تثير الجميع هنا بهذه الانطلاقة الكبيرة. يتقدم شنار بن محمد الهاجري، يتواجد معه هنا في هذه اللحظات مثيرة على رابع الأسماء. المركز الخامس، خامس التحديات وخامس الأسماء. المركز الخامس يتقدم هنا شعار المسند على خامس الأسماء، يتواجد مع بوارح ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله. المسند يتقدم هنا مع بوارح محمود الوهيبي، محمود الإنجازات يتواجد هنا مع بوارح على خامس الأسماء. ولكن متابعين الكرام، أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية. القطيفية تتواجد متواجدة بهذا الشعار، شعار هجن السيلية، الشعار السيلاوي يتقدم هنا مع القطيفية على أول الأسماء. شعار عبد الله بن سعيد العيدة، يتواجد اللورد على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت في ثاني الأسماء العاصمة مع المركز الثاني. هنا هجن التحدي آتية للتحدي مع العاصمة على ثاني الأسماء، تتواجد مع العاصمة على ثاني التحديات. المركز الثالث، ثالث المراكز تتقدم هنا على ثالث الأسماء. مثيرة تتواجد هنا بشعار محمد بن راشد بن ثلاب الهاجري، يتقدم هنا مع مثيرة على ثالث التحديات. المركز الرابع، رابع المراكز يتواجد هنا شنار بن محمد الهاجري، يقدم لنا مثيرة مع المركز الرابع. تنطلق هنا بشعار شنار بن محمد الهاجري، يتواجد هنا مع مثيرة على رابع التحديات. المركز الخامس تتدخل هنا ريهجان، يصل شعار آل مريزيق راشد بن محمد بن راشد آل مريزيق المري، يقدم لنا ريهجان على خامس التحديات. ولكن الشعار السيلاوي يتحكم بهذا المسار، يتحكم بهذا الانطلاق الكبير مع القطيفية. هجن السيلاوي، نيسان باترول ستيشن بالانتظار. الله
يا القطيفية تنطلق مع المركز الأول هنا بالشعار السيلاوي، ولكن العاصمة هجن التحدي، هجن التحدي، لا بد من التحدي هنا في ميدان التحدي. الله يا العاصمة، المركز الثالث تنطلق هنا ثمينة مع المركز الثالث، يتقدم محمد بن راشد بن ثلاب الهاجري يتواجد مع ثمينة يا ثمينة. المركز الرابع تنطلق هنا على رابع الأسماء مثيرة مع المركز الرابع، شنار بن محمد الهاجري ينطلق هنا مع المركز الرابع. المركز الخامس، خامس الأسماء، خامس التحديات، تصل هنا ريهجان مع المركز الخامس، راشد بن محمد بن راشد آل مريزيق المري. 2 كيلومترات، 2 كيلو ما تبقى عن خط النهاية. القطيفية مع المركز الأول، هنا الشعار السيلاوي ينطلق على أول الأسماء، هجن السيلية، ولكن العاصمة هجن التحدي تتواجد هنا مع العاصمة على ثاني التحديات. وأيضا ثمينة مع المركز الثالث، محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع، رابع الأسماء، مثيرة يا شنار تنطلق إلى المركز الثالث هنا بشعار شنار بن محمد الهاجري يتقدم مع ثمينة. الله المركز الخامس يتقدم شعار ريهجان، راشد بن محمد بن راشد آل مريزيق المري، ولكن القطيفية هنا الشعار السيلاوي يفرض السيطرة مع المركز الأول، هجن السيلية. الله يلا يا مولر يتقدم هنا مع القطيفية على أول الأسماء. العاصمة هجن التحدي تتواجد مع العاصمة على ثاني الأسماء، وأيضا يتواجد هنا شنار بن محمد الهاجري مع مثيرة وثمينة مع المركز الرابع. ولكن اللورد غادر مع القطيفية. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. انطلقت القطيفية، انطلق الشعار السيلاوي، انطلق مولر هنا بشعار عبد الله بن سعيد العيدة يتواجد هنا مع القطيفية، يفرض السيطرة مع المركز الأول بدون أي أوامر. الله يا القطيفية تنطلق هنا بالشعار السيلاوي يتقدم مع المركز الأول، يتواجد هنا مع القطيفية النيسان باترول ستيشن مع القطيفية مع الشعار السيلاوي، شعار عبد الله بن سعيد العيدة. سلام يا اللورد سلام. 500 متر الأخيرة هنا القطيفية تتواجد مع المركز الأول وتبتعد عن بقية الأسماء. تنطلق هنا بالشعار السيلاوي، شعار هجن السيلية، يتواجد مع القطيفية على أول الأسماء. وصلت الشعارات، يصل هنا شعار العطية على ثاني التحديات، يتواجد مع كتايب مع المركز الثاني. ولكن القطيفية اللحظات الأخيرة هجن السيلية. انطلق يا مولر. وصلت كتايب على ثاني الأسماء، كتايب. ولكن القطيفية سلام يا اللورد سلام. كتايب. ولكن ستانينا والناموس لمالك. القطيفية هجن السيلية ما بين متابعينا الكرام. القطيفية نشاهد الإعادة ما بين كتائب العطية والقطيفية لهجن السيلية. متابعينا الكرام، المركز الثالث وصلت اندفاعه علي بن راشد بن علي آل سلعان المري. المركز الرابع مثيرة شنار بن محمد الهاجري. المركز الخامس الشاهينية جبر بن عبد الله بن جبر الهاجري. متابعينا الكرام، فعلها المشاغب، فعلها العطية
تهانينا والناموس لمالك كتائب. بهذه الكتائب القوية وبهذه القوة الكبيرة يتواجد هنا شعار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. هنا المشاغب، وهنا لحظات المشاغب الأخيرة، اللحظات النهائية. التوقيت الزمني 12 دقيقة 55 ثانية 21 جزء من الثانية. سلام يا المشاغب، سلام تهانينا. والناموس المركز الثاني القطيفية هجن السيلية 12 دقيقة 55 ثانية 23 جزء من الثانية تهانينا. والناموس المركز الثالث وصلت في ثالث الأسماء اندفاعه علي بن راشد بن علي آل سلعان المري 12 دقيقة 57 ثانية 76 جزء من الثانية تهانينا. والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات ومنافسات هذه الأشواط العامة الخاصة بشعارات أبناء القبائل في منافسات الكبار وتحديات أشواط الكبار. على بركة الله ينطلق رابع أشواط هذه الأمسية الرياضية التراثية هنا ضمن هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه لعام 2019. تنطلق هذه الأسماء، تتواجد هذه الشعارات هنا على أرضية ميدان الشحانية في هذه المنافسات القوية. أبدأ مع هذا شوط خاص بالزمول، جائزة نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول وجوائز نقدية من المركز الثاني حتى المركز العاشر. أبدأ مع البداية وأتابع أول المراكز الباز علي بن جابر بن علي الغيثاني المري يتقدم مع الباز مع أول المراكز وأول المنطلقين في هذا الشوط. بينما أتابع ثاني الأسماء وصول حرب محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة يتقدم شعاره مع تواجد حرب مع ثاني المراكز. بينما أتابع القادم والمتواجد دابان يصل مع ثالث المراكز حمد بن مريط بن سعد الهاجري يتقدم في هذه اللحظات. يتواجد شعار الهاجري هنا مع ثالث الأسماء. بينما أتابع وصول من الدولي سعد بن حمد بن محمد القحطاني القادم في هذه اللحظات من يجاوز ويغير إلى ثالث المراكز. ورابع الأسماء وصل الباز حمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة القادم مع تواجد الباز مع خامس الأسماء في هذه اللحظات. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام الخمس الأولى المتواجدة في شوط الزمول، هدير الزمول. الله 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 يا الشعارات والتحديات. مسافتنا هي 8 كيلومترات. الله يا البداية. أتابع الصدارة، أتابع الباز المتواجد على أول المراكز علي بن جابر بن علي الغيثاني المري يتقدم مع الباز على مقدمة الشوط والبداية والصدارة هنا مع الباز وسلالة الباز. بينما أتابع ثاني الأسماء بينما أتابع الدولي القادم مع ثاني المراكز سعد بن حمد بن محمد القحطاني المتواجد مع ثاني الأسماء وثالث المراكز الله بن ذروة قادم
وهناك أيضا الشعارات المتقدمة دابان حمد بن مريط بن سعد الهاجري المتواجد مع ثاني الانطلاق. وهناك حرب أيضا قادم محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة يتقدم في هذه اللحظات. وبن نايفة هناك من الجانب الآخر يقدم الباز حمد بن عبد الهادي بن مبارك. بن نايفة قادم متواجد مع رابع الأسماء. وخامسا أتابع ميسور. مرحبا بميسور القادم بشعار عمر بن مبارك بن محمد آل شايق الهاجري يتقدم هناك مع خامس الأسماء. ووصول من مشرف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. الله الأسماء، الله الشعارات المتواجدة في هذا الشوط، في هذا التحدي، في هذه الأجواء الرياضية مشاهدينا الكرام. ولكن العودة هناك. أتابع الباز وانطلاقة الباز. علي بن جابر بن علي الغيثاني يتقدم مع أول المراكز، يقدم شعار مع الباز صاحب عوايد، صاحب إنجازات. هنا الباز على البداية والصدارة، ينطلق بمقدمة الشوط، بينما الدولي القادم والمتواجد بشعار سعد بن حمد بن محمد القحطاني هنا مع ثاني الأسماء. بينما أتابع بن نايفة قادم يقدم الباز، يتقدم في هذه اللحظات حمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة مع الباز مع ثالث الأسماء. رابع المراكز أتابع شعار بن ذروة. هنا يقدم حرب حمد بن عبد الهادي بن ذروة يتقدم مع الباز في هذه اللحظات. هنا يقدم الباز، ينطلق في هذا الشوط مع أيضا تواجد حرب محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة يتقدم مع حرب، يشن الحرب هنا مع رابع المراكز. خامس الأسماء دابان حمد بن مريط بن سعد الهاجري المتواجد مع خامس المراكز مشاهدينا الكرام. ولكن وصل لهب لهجن السيلية. الله القادم هناك. وصل مشرف لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. الأسماء قادمة، الشعارات القوية بدأت بالاقتراب. الله الله الله، الكل قادم في هذا الشوط، الكل يريد الناموس. ولكن هناك أتابع الشعارات، أتابع تحديات البداية وانطلاقة الصدارة مع الباز. علي بن جابر بن علي الغيثاني يتقدم على البداية والصدارة بتواجد الباز على أول المراكز. والدولي هناك قادم مع أيضا شعار القحطاني سعد بن حمد بن محمد القحطاني القادم والمتواجد مع ثاني الأسماء. وبن نايفة يقدم أيضا شعاره مع تواجد الباز حمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة القادم مع ثالث الأسماء. وصل أيضا شعار هجن السيلية القادم في هذه اللحظات، يتقدم مع رابع المراكز، يتواجد لهب. وهناك مشرف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند قادم مع أيضا تواجد شعاره المميز الحاضر دائما في المنافسات الكبار، في تحديات أيضا هذا السن. ولكن العودة هناك. الله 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 يا الانطلاق. نيسان بترول ستيشن في الانتظار مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. هناك مع الدولي على الصدارة سعد بن حمد بن محمد القحطاني يتقدم مع الدولي على أول المراكز. بينما أتابع الباز القادم والمتواجد مع ثاني الأسماء لعلي بن جابر بن علي الغيثاني. يتقدم الباز. الله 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 يا الباز. وهنا بن نايفة يقدم الباز حمد بن عبد الهادي بن مبارك بن نايفة. الله يا الاسم القادم هجن السيلية تقدم لهب قادم
في هذه اللحظات يتقدم مع رابع المراكز وشعار ملك السيوف قادم المسند مشرف وصل قادم في هذه اللحظات مشرف لناصر بن عبد الله بن احمد المسنود. الله يا الاسماء، الله يا التحديات. بدأنا بالاقتراب مشاهدينا الكرام، والكل يتابع، الكل يراقب هذه الاسماء، الكل يمني نفسه بانتزاع ناموس هذا الشوط، ولكن الله يا البدايه، الله يا الصداره. الدولي هناك يقود هذه الاسماء. يبدا ايضا هذه الانطلاقه والمسار الاول هنا مع الدولي سعد بن حمد بن محمد القحطاني مع البدايه مع الصداره، والدولي متقدما هناك على اول المراكز في الكادر الاعلى لقناه الريان. الدولي كما تشاهدون في هذا الانفراد على البدايه والصداره، ولكن بالنايفه قادم هنا مع الباز مع ثاني المراكز حمد بن عبد الهادي بن مبارك بن نايفه القادم مع ثاني المراكز. وتابع وصول مشرف بدا ايضا بالاقتراب في هذه اللحظات. ناصر بن عبد الله بن احمد المسند يتقدم، وهنا هجن السيليه الهجن القويه القادمه مع لهب يصل مع رابع الاسماء، بينما متابع بن ذروه يراقب الموقف، يقدم حرب هنا في هذا النزال. انطلاقه حرب محمد بن جلال بن سعيد بن ذروه وبدري بن ذروه. بدري مع هذا الانطلاق والتحدي يتقدم مع خامس المراكز. الله يا الاسماء، الله يا التحديات. ولكن اعود هناك مع البدايه والصداره، من يحمل الرقم 1 وهو في الصداره في البدايه الدولي سعد بن حمد بن محمد بن حمد القحطاني يتقدم مع الدولي. يبدا ايضا باعلان هذا التواجد هناك مع الصداره مع البدايه الدولي. الله يا الدولي في هذا الانطلاق الممتاز، في هذا التحدي الكبير. وركز يا القحطاني وتابع بالنايفه يشكل الخطر هنا مع الباز حمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بالنايفه. الله اتحرك الباز قادم، وهنا لهب مع ثالث المراكز لهجن السيليه. مشرف ايضا يتقدم في هذه اللحظات ناصر بن عبد الله بن احمد المسند، ولكن الله الكيلومتر الاخير افتتحنا ابوابه، والدولي يغادر بناموس هذا الشوط. الله يا القحطاني. الدولي مع الصداره. الله على هذا الاداء والانطلاق الممتاز مع الدولي. سعد بن حمد بن محمد القحطاني يذهب بناموس هذا الشوط، ولكن لهب قادم، وهنا بالنايفه ايضا قادم، ولكن خلاص الحزام الاخضر هنا مع الدولي. اللحظات الاخيره مع الدولي القحطاني، ولكن هناك هجن السيليه قادمه مع لهب مع اللحظات الاخيره، ولكن القحطاني خلاص ناموس هذا الشوط هنا مع الدولي وتابع الدولي وانفراده على الصداره. الله ويحمل الرقم 1، بالفعل يحمل الرقم 1 اول المسجلين في هذا الشوط. يستاهل الناموس، واسعد الله مساك يا سعد يا بن حمد يا القحطاني على هذا الفوز هنا مع الدولي. انتصار ممتاز ورايح هنا مع الدولي. تهانينا والناموس لمالك الدولي سعد بن حمد بن محمد بن حمد القحطاني على هذا الفوز. ثاني المراكز الباز محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفه. ثالث المراكز وصل لهب لهجن السيليه. رابعا كان الوصول من مشرف لناصر بن عبد الله بن احمد المسند وبن ذروه. وصل خامسا مع حرب محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروه المري. هكذا كانت النتيجه مشاهدينا الكرام. تابعنا الدولي واداء الدولي الممتاز، من استطاع ان يظفر بناموس هذا الشوط. هنا نتابع الدولي ولحظات وصوله الى خط النهايه وتوقيته الزمني 12 دقيقه 51 ثانيه 47 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لسعد بن حمد بن محمد بن حمد
القحطاني على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل الباز ب 12 دقيقة 55 ثانية 45 جزء من الثانية. الثانية لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. بينما وصل في ثالث المراكز وصل لهب ب 13 دقيقة وجزء واحد من الثانية. وصل لهب بشعار هجن السيلية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. انطلاقة الشوط الخامس لفئة الحيل الإعمانيات ينطلق من مسافة 8 كيلومترات. الرحلة المتواصلة مع هذه الشعارات المندفعة التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار. هناك سيارة تنتظر عند خط النهاية، تنتظر إحدى هذه الأسماء التي تنطلق وتنجلد هنا في هذا التحدي الكبير وبهذه المنافسات المميزة. نتابع التحدي، نتابع المنافسة في مسار هذا الشوط ضمن فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ننطلق مع هذا التحدي، نندفع مع هذه الشعارات الكبيرة والعملاقة التي تشارك في هذا التحدي الكبير وبهذا المسار المميز. تمنياتنا لجميع الأخوة بالتوفيق والنجاح والمزيد من التقدم في هذا العالم الساحر. نبدأ بعد المراكز ونبدأ مع الصدارة مباشرة. أول الأسماء تتواجد بهذه الانطلاقة عزوة لهجن السيلية. مع البداية هذا الشعار يسيطر على زمام الأمور، ينفرد في مقدمة هذا الشوط. بينما نتابع المركز الثاني القادمة هنا طاعة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد في هذا التحدي، يقدم لنا طاعة على المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى صاحبة المركز الثالث. تتواجد صعوبة لصالح بن سالم بن محمد بن سالم بن جهويل يشارك في هذا التحدي مع صعوبة في المرتبة الثالثة. ننطلق مباشرة مع المركز الرابع القادمة شواهين لمحمد بن سعد بن راشد نابت المري يتواجد في هذا التحدي، ينطلق في مسار هذا الشوط باندفاعة المركز الرابع. المركز الخامس مشاهدينا مستمعين الأفاضل، نتابع القادمة والمتواجدة في مسار هذا الشوط. تتقدم تغطية لمحمد بن طالب بن عقيل بشعار البرنس، يتواجد هذا الشعار مشاركا في هذا التحدي وبمسار هذا الشوط مع التغطية التي تحتل المركز الخامس. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تسيطر وتندفع في موقع المنافسة، في موقع الصدارة، في موقع التحدي، في موقع النداء والإذاعة. أتممت على ما سبق بالوفاء والتمام. أول نداء للخمس المراكز الأولى من بين هذه الأسماء والشعارات التي تبحث عن هذا الناموس وعن هذا الانتصار في هذه الأجواء المميزة المليئة بالتحدي والمليئة بالمنافسات المشرفة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. تابعنا المنافسة وتابعنا هذا العالم الساحر مع هذه الشعارات الكبيرة التي تنطلق هنا وتتواجد في تحديات المقدمة. نتابع شعار المسرد الذي تسلل وانطلق مباشرة مع الصدارة. هناك طاعة تنطلق مع البداية بقيادة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسرد. هنا يتواجد ملك السيوف في مقدمة هذا الشوط وبمتابعة البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي يتابع طاعة على المقدمة وعلى الصدارة. بينما المركز الثاني هجن السيلية تتواجد في هذا التحدي كعادتها دائما، تتواجد في المحافل الرئيسية وتقدم لنا الأسماء المميزة. تنطلق هنا عزوة على المركز الثاني حاملة اللواء والشعار هجن السيلية على المركز الثاني. بينما المركز الثالث تتحرك شواهين القادمة المندفعة
مرتفعة في هذا التحدي بقيادة محمد بن سعد بن راشد النابت المري شعار الدعبة هنا يتواجد في عمق المنافسة، بينما المركز الرابع بن جهويل يتواجد مشاركا مع صعوبة لصالح بن سالم بن محمد بن سالم بن جهويل على المركز الرابع، بينما المركز الخامس القادمة هنا رسمية بقيادة محمد بن صالح بن حمد القمرة يتواجد في هذا التحدي وبمشاركة وبمتابعة حمد بن محمد بن جهويل الذي يتابع رسمية في هذه المنافسات الرسمية على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى للخمس الأسماء التي تسيطر على موقع التحدي والمنافسة، ولكن هنالك أسماء لم يحن موعد وصولها وقدومها إلى دائرة الصراع والنزاع، تترقب اللحظات الأخيرة لكي تصل إلى دائرة المنافسة مع هذه الشعارات الكبيرة التي تزين أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع المنافسة ونتابع هذه الشعارات الكبيرة التي تنطلق في هذا المسار، التي تتواجد في هذا التحدي الكبير والمميز في هذا العالم الساحر، في هذا الموروث الشعبي المميز. ولكن البداية والقيادة والريادة هناك مع طاعة في مقدمة هذا الشوط. انتصفت المسافة يا مضمرين ويا ملاك التي تفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن السيارة التي رصدت لشوط العمانيات، ولكن طاعة مع البداية ما زالت في المقدمة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسرد. مع البداية ينفرد في مقدمة هذا الشوط، يسير بخطى ثابتة نحو النجاح ونحو الانتصار بقدوم طاعة على الصدارة، ولكن شواهين غادمة وحاضرة في هذه المنافسة، متواجدة على المركز الثاني بقيادة محمد بن سعد بن راشد النابت المري. يواصل مسيرة الضغط على الشعار المسرد في مقدمة هذا الشوط، يريد أن يخطف الناموس ويريد أن يخطف هذا الإنجاز، بينما الشعار السيلاوي على المركز الثالث غادم وحاضر في هذه المنافسة المميزة مع عزوة لهجن السيلية التي تصل في موقع التحدي وفي عمق المنافسة. عزوة لهجن السيلية تتواجد في المرتبة الثالثة، بينما المركز الرابع وتابع رسمية محمد بن صالح بن حمد القمرة يتواجد في هذه المنافسة، يتقدم مشاركا في هذا التحدي. نتابع المركز الخامس، هناك اسم جديد بدأ يتدخل في هذا التحدي، مخيفة هنا قادمة في مسار هذا الشوط. محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذنة المري يشارك في هذا المسار، يشارك في هذا التحدي الكبير. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى للخمس الأسماء المميزة التي تصل إلى موقع التحدي والمنافسة. ولكن أتابع في عيني المجردة أسماء وشعارات كبيرة بدأت تقترب من دائرة الصراع ومن دائرة النزاع من أجل ناموس ومن أجل الانتصار في هذا المسار. نتابع شعارات العمالقة والكبار المتواجدين في هذا المسار المميز وفي هذا العالم الساحر. نتابع هذه النجوم والأصايل الفريدة من نوعها تنطلق في هذا التحدي، تتواجد في هذه المنافسة المميزة. الكل يقترب من موقع الصدارة، الكل يسير هنا نحو الانتصار، نحو الناموس، نحو الإنجاز التاريخي، نحو الإنجاز المشرف في هذا التحدي الكبير وبهذه المسار المميز بهذا الانطلاق الجميل. نعود مع البداية، نعود مع الشعار المسرد الذي ينطلق مع القيادة. طاعة هناك تنفرد في مقدمة الشوط، ومن يود المنافسة يلحق في ركب المقدمة بتواجد طاعة على الصدارة. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسرد مع البداية ينطلق مع الصدارة، يحافظ ويسيطر على زمام الأمور باندفاعة طاعة التي تنطلق وهنا تغرد وحيدة خارج السرب في هذه التحديات الجميلة وبهذه الانفرادة المميزة. ولكن نتابع شواهين القادمة والحاضرة في هذه المنافسة. متواجدة شواهين ويتواجد محمد بن سعد بن راشد النابت المري على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع هنا عزوة لهجر السيلية
تقترب من موقع المنافسة والتحدي مع هذا الشعار الكبير والمميز الذي دائما يقدم لنا هذه المنافسات الجميلة، ويحظى بالكثير من الإنجازات ويحظى بالكثير من المشجعين والعاشقين للشعار هجن السيلية. بينما المركز الرابع نتابع القادمة، نتابع التي تصل مباشرة إلى موقع التحدي والمنافسة. هنا تغطية لمحمد بن طالب بن عقيل، وصل الشعار لبرنس في موقع التحدي والمنافسة على المركز الرابع. المركز الخامس مخيفة لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة المري. أيضا وصل شعار هجن السيلية، وصل شعار المسند، وصل شعار العطية، وصل شعار المنخس، وصل شعار الأفجح. هنا في هذا التحدي، في هذا المسار المميز مع هذه الأسماء الباحثة عن الناموس، الباحثة عن الانتصار. شوط الحيل العمانيات والسيارة بالانتظار 1500 متر هي من تفصلنا عن ناموس هذا الشوط. وهناك طاعة مع البداية تنفرد مع المقدمة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسرد ملك السيوف، ينطلق مع القيادة، ينطلق مع الصدارة، ينفرد في مقدمة هذا الشوط بمتابعة البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. شواهين على المركز الثاني، الدعبة يتحرك في هذا التحدي الكبير محمد بن سعد بن راشد النابت المري. عزوة على المركز الثالث بشعار هجن السيلية، يتقدم رويدا نحو الإنجاز، نحو الانتصار. عزوة لهجن السيلية هنا تنطلق في هذا التحدي، في هذا المسار. ولكن نتابع المركز الرابع الجاسي لمحمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي، وهناك تغطية لمحمد بن طالب بن عقيل. ولكن نعود مع طاعة المسند هناك في مقدمة هذا الشوط 800 متر. تفصل طاعة عن الناموس، تفصل طاعة عن هذا الانتصار في شوط الحيل العمانيات. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع البداية، مع المقدمة، يحافظ ويسيطر على مقدمة هذا الشوط. ولكن هجن السيلية غادمة وحاضرة عزوة على المركز الثاني بقيادة مولر الذي يتابع هذا التحدي الكبير. الله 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 الله، وصل الجماعة في هذا التحدي الكبير. ولكن طاعة بدون أوامر وبدون تحريكات تقترب من هذا الإنجاز، تقترب من هذا الناموس والانتصار المميز بالشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. أنقرة هنا قادمة بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية والمغامر سعيد بن بطي الزعبي. يقترب من هذا التحدي، يقترب مع أنقرة. ولكن طاعة واللحظات الأخيرة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع القيادة، مع الانطلاق التحدي، مع هذا المسار. ولكن بن جذرة غادم مع مخيفة. يتقدم محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة المري. ولكن الملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. طاعة مع البداية، مخيفة تقترب. وأيضا هنا يتحرك مع التليلة الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ولكن طاعة تحقق هذا الانتصار من البداية لين النهاية. طاعة هي صاحبة ناموس هذا الشوط، وملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يفوز بالمركز الأول والثاني مع طاعة وتليلة تهاني وناموس. وأيضا تهاني لمحمود بن محمد بن سالم الوهيبي من تابع طاعة وتابع تليلة محققا المركز الأول والثاني. المركز الثالث مخيفة لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة المري. المركز الرابع تغطية لمحمد بن طالب بن عقيل. المركز الخامس أنقرة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. هكذا مشاهدي الكرام تابعتم معنا المنافسة 12 دقيقة 48 ثانية 40 جزء من الثانية تهاني ناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز طاعة وتحقيق للانتصار. المركز الثاني تليلة 12 دقيقة 49 ثانية 13 جزء من الثانية تهاني وناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند أيضا على فوز تليلة في المركز الثاني. وتهاني لمحمود بن محمد الوهيبي من تابع طاعة وتليلة محققا هذا الانتصار. المركز الثالث مخيفة 12 دقيقة 49 ثانية 37 جزء من الثانية تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذرة المري على فوز مخيفة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق الشوط السادس
بتعداد أشواط وتحديات هذه الفترة المسائية، شوط مليء بالحماس بالقوة والتحديات مع شوط الزمول العمانيات الحاضرة مع منافسات هذه الفترة المسائية من عمر هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ مع مسيرة هذه الشعارات الحاضرة، هذه الأسماء القوية المشاركة في تحديات الكبار ومع مسيرة الكبار. لنبدأ مع مقدمة هذا الشوط، لنرى ونتابع المقدمة والصدارة والقيادة من قبل شاهين، السلالة الشاهينية الحاضرة بتحديات البداية. تعود ملكية شاهين سعود بن صالح بن حمد القمرة من يمتلك شاهين ويقدم لنا تحدياته على البداية وعلى الصدارة. المركز الثاني نرى ونتابع بهذه اللحظات وبهذه التحديات انطلاقة وتقدم من قبل أحد الأسماء القوية المشاركة بتحديات هذا الشعار، المنطلق والباحث الأسد لعلي بن صالح بن سعيد بن ملحي المري، ليقدم لنا شعاره بتحديات المرتبة الثانية. المركز الثالث التواجد من قبل حليتان ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من يمتلك حليتان الحاضر على المركز الثالث بمتابعة البروفيسور من يتابع بعملية التضمير. المركز الرابع حامل الرقم 4 يتواجد دابغ لصالح بن حمد القمرة مع تحديات المركز الثالث أو مع المركز الرابع. المركز الخامس يتواجد حملول لعبد الله بن راشد بن حيدان آل حيدان المري على خامس الأسماء. ومع المركز الخامس لختام النداء الأول مع هذه التحديات الحاضرة والمنافسات المستمرة خلف الخمس أسماء متواجدة، أسماء تحضر بهذه التحديات، أسماء قادمة بهذه المسيرة ترقبوا قدومها في الوقت المناسب من مسيرة وتحديات هذا الشوط. وما زلنا نترقب هذه الأسماء وهذه الشعارات مع هذه المنافسات الحاضرة. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المركز الأول وإلى الصدارة والمقدمة، لنتابع معكم شعار القمرة من يحضر مع البداية ومع الصدارة وأولى المراكز. شاهين تعود الملكية لسعود بن صالح بن حمد القمرة بمتابعة حمد بن سالم بن جهويل من يتابع هذا الشاب بعملية التضمير، أحد الفطاحلة في عالم رياضة سباق الهجن. يقدم لنا انطلاقة شاهين على المركز الأول. المركز الثاني التواجد من قبل الأسد مكشرا بأنيابه، حاضر بتحدياته وبانطلاقاته. يود الأسد أن يكون هو كينج لهذه الانطلاقة ولهذا الشوط بمسيرته لعلي بن صالح بن سعيد بن ملحي المري. المركز الثالث التواجد من حليتان شعار ملك السيوف، شعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله المسند من يتواجد مرافقا لانطلاقة حليتان البروفيسور بعملية التضمير محمود بن محمد الوهيبي من يتابع انطلاقة هذا الشعار بمسيرته. المركز الرابع الواصل لأول ندى المتقدم سراب سلطان بن شافي بن حمود العجمي غادم من دولة الكويت. مرحبا بجميع الضيوف، يا مرحبا يا هل ميدان الشهيد غادم العجمي ليقدم لنا شعاره بتحدياته. كان أيضا من أفضل الحاضرين والضيوف الأعزاء الذين وضعوا بصمة في هذا المهرجان، في مهرجان المؤسس. كان لهذا الشعار الحضور المميز والحضور الكبير، وأحدى أبناء ميدان الشهيد سلامات عديدة مع تحديات هذا الشعار الأحمر الحاضر والمنطلق نحو المركز الثالث. المركز الرابع التقدم من حملول عبد الله بن راشد آل حيدان مع انطلاقة المركز الرابع. المركز الخامس شعار المسند شعار الأنيق مع تقدم حليتان على المركز الخامس. هذا هو النداء الثاني للأسماء
الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة مع مسيرة وتحديات هذه الأسماء المندفعة الباحثة عن اختطاف الGMC بيكاب هي جائزة هذا الشوط. ومن المركز الثاني حتى المركز العاشر جوائز نقدية ثمينة في مسيرة وتحديات هذه الرياضة وهذه المسيرة مع انطلاقة الأسماء ومع انطلاقة الشعارات. وما زلنا نترقب غدوم الأسماء غدوم الشعارات مع مسيرة هذا الشوط. كما تتابعون السيل الجارف من الزمول وحدير الزمول العمانيات الحاضرة بهذه التحديات. نرى ونتابع أيضا أسماء متواجدة منطلقة في مسيرة وتحديات هذه الانطلاقة بلقطات جميلة من عدسات شاشة قناة الريان الفضائية بلمسات مميزة من مخرج هذا السباق من يلتمس دائما اللقطات الرائعة. لنعود إلى البداية، لنعود إلى أبناء الكويت، إلى العجمي ماذا يقدم لنا من مسيرة البداية مع انطلاقة سراب على المركز الأول سلطان بن شافي بن حمود العجمي من يقدم لنا شعاره من يعلن الوجود على البداية. وعلى المركز الأول الضيف والمضيف الله يا بن فحيدان يقدم لنا انطلاقة حملول. مع المركز الثاني من يحمل الرقم 2 يتواجد حملول لعبد الله بن راشد بن فحيدان آل فحيدان المري. على المركز الثاني في حوار ثنائي جميل ما بين الضيف والمضيف ما بين شعار العجمي وشعار بن فحيدان في تحديات الأسماء في تحديات المقدمة في تحديات المنافسة. المركز الثالث شعار الأنيق. على المركز الثالث مع تحديات حليتان لناصر بن عبد الله المسند. على ثالث الأسماء المركز الرابع دابق على المركز الرابع لصالح بن حمد القمرة مع تحديات رابع الأسماء. المركز الخامس وصل لفان لأول ندى ليصل شعار بن مانعة مع تحديات الأسماء مع تحديات هذه الأسماء الخمسة المذاعة. صالح بن سالم بن مانعة شاعر الوطن راعي الشقب راعي الخنجر في الشوط المفتوح في سن الثنايا يحضر مع حضور لفان القادم لأول ندى مع المركز الخامس من الأسماء المرشحة بانطلاقة هذا الشوط وبمعية لفان. يصل مشاهدينا الكرام حملول مع المالكي وكذلك شعار القمرة والشعارات القادمة وشعار بن خليل الشهواني وشعار العطية وشعار بن ذيبان وشعار بن نايفة. يا الشعارات يا الأسماء القادمة شعارات لها ثقلها واصلة بهذه التحديات. شوط مليء بالأثارة مليء بقوة الأسماء وبثقل الشعارات الحاضرة مع منافسات العمانيات. لنعود إلى البداية إلى المركز الأول إلى الصدارة إلى بن فحيدان يقدم لنا حملول. على المركز الأول من بدأ يصول ويجول مع البداية ومع المقدمة تعود ملكية حملول لعبد الله بن راشد بن فحيدان آل فحيدان المري. بدأ يطلق العنان لانطلاقة حملول على المركز الأول. المركز الثاني التواجد من قبل سراب سلطان بن شافي بن حمود العجمي مع المركز الثاني. الأنيق شعاره على المركز الثالث شاعر الوطن على المركز الرابع شعاره. المركز الخامس التقدم الوصول من قبل حملول سلمان أو لسليمان بن سالم بن حاكم المالكي مع المركز الخامس. وصل المالكي وشعاره ليمتلك ناموس الشوط مع تحديات وانطلاقة حملول على خامس الأسماء. كيلوين يا جماعة كيلوين على الناموس عن التتويج عن اختطاف سيارة هذا الشوط وعن التحديات الحاضرة والمتواجدة. أرى البداية حملول على المركز الأول حملول الحاضر والمتواجد مع بن فحيدان. شوف المسافة مع تحديات حملول مع انطلاقة حملول على البداية كما تتابعون على الكادر الأسفل. هذه المسافة ما بين المركز الأول وما بين المركز الثاني. لفان على المركز الثاني لفان
لفان على ثاني التحديات صالح بن سالم بن مانعة من يتابع لنا لفان، وكذلك وصول حليتان لناصر بن عبد الله المسند، وكذلك وصول شعار المالكي مع المركز الرابع مع تقدم حملول لسليمان بن سالم بن حاكم المالكي. المركز الخامس وصل ذيبان لأول ندى عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مقدمة لنا شعاره مع تحديات المركز الخامس. بدأت تظهر الشعارات، بدأت ترتفع درجة حرارة هذا الشوط ليرتفع المستوى الفني مع اقترابنا من لافتة الكيلو الأخير، من لافتة كيلو الخطر، كيلو السرعة، كيلو الانطلاقات والتحديات. وحملول على المركز الأول، حملول على البداية، حملول على المركز الأول، حملول على البداية. الأسماء يا بن فحيدان، الأسماء قادمة. يا الله يا لفان يا بن فحيدان، الناموس في الأمام لا تناظر الخلف أبدا، فالأسماء الخطيرة قادمة بتحدياتها يا بن فحيدان. بن فحيدان حتى هذه اللحظات هو المسيطر على البداية، هو المسيطر على السيارة مع انطلاقته أولى المراكز، لكن بن مانعة يمانع بتحديات لفان بأن يكون هو البطل المتوج مع المركز الثاني. الأنيق وشعاره مع حليتان على المركز الثالث، ومع تحديات ثالث الأسماء المالكي على المركز الرابع. يقدم لنا أيضا تحديات حملول القادم بانطلاقة رابع الأسماء، لكن حملول الحاضر على البداية. الحزام الأخضر مع انطلاقة حملول، من يبر ويعبر مع ناموس هذا الشوط حتى هذه اللحظات على المركز الأول. المركز الثاني الله يا المالكي، حملول بن فحيدان، حملول المالكي خاتم على المركز الثاني. بدأ التحليق والانطلاق من قبل المركزين. حملول بن فحيدان الضيف والمضيف في منافسة في تحديات اللحظات الأخيرة. السيارة يا بن فحيدان، حملول ينتزع سيارة هذا الشوط. سلام بن فحيدان، سلام حملول، سلام شحاني، سلام. تبقى لعبد الله بن راشد بن فحيدان المري خاطف شوط العمانيات الزمول. المركز الثاني وصل حفظنا الكريم حملول سليمان بن سالم بن حاكم المالكي. ثالثا وصل حليتان لناصر بن عبد الله المسند. رابعا لفان لصالح بن سالم بن مانع. خامسا مياس لمنصور بن خليل بن ناصر الشهواني. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسه التي حضرت في هذا الشوط مع تحديات الاسماء الكبيره التي رافقتنا بالمنافسه وبالانطلاقات المثيره. وكان حملول هو الفائز المتوج وهو المعانق لناموس هذا الشوط مع بن فحيدان بتوقيت زمني وقدره. هذه لحظة وصولهم إلى خط النهائي معلن الفوز والناموس، ومتوجا بأول المراكز 13 دقيقة ثانية واحدة 36 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لعبد الله بن راشد بن فحيدان المري. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام حملول بتوقيت زمني 47 جزء 3 ثواني 13 دقيقة. هذا هو توقيت حملول. نهني سليمان بن سالم بن حاكم المالكي على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث وصل حليتان 13 دقيقة 7 ثواني 64 جزء من الثانية. التهاني تبقى لناصر بن عبد الله بن احمد المسند، والتهنئة لمحمود بن محمد الوهيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بحضراتكم من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة، في هذه الانطلاقات المسائية في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تتواصل التحديات مع انطلاقة الشوط السابع، وهو شوط خاص للحيل، والمسافة هي 8 كيلومترات. وجائزة هذا الشوط GMC يوكن ستيشن بانتظار الفائز بالمركز الأول. نتابع أول المراكز وأول المندفعين في هذا التحدي. نتابع محاسن للسيد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يتواجد على المركز الأول ويقدم محاسن على أول المراكز، بينما المركز الثاني نجد في هذا الانطلاق وفي هذا التواجد مع ثاني المراكز وثاني القادمات شعار هجنة التحدي. نتابعه ينطلق في المركز
الثاني مع الشايبة في المركز الثاني، بينما المركز الثالث نتابع الفارس للسيد صالح بن حمد بن راشد آل بريص. المري يتقدم في المركز الثالث، بينما المركز الرابع ننتقل مباشرة لنتابع رابع التحديات ورابع المراكز الوصول والتقدم في هذه اللحظات من قبل الحذرة لراشد بن حمد بن جار الله المري، بينما المركز الخامس القدوم في هذه اللحظات والتقدم من قبل سنايد لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. هذه النتيجه مشاهدي الاعزاء للمراكز الخمسه الاولى مع النداء الاول، ونتحول مباشره الى ركب الصداره لنتابع محاسن تحمل شعار الانيق، شعار ملك السيوف، يتواجد على البدايه، يقدم محاسن على المركز الاول ناصر بن عبد الله بن احمد المسند على البدايه على الانطلاق الاول، بينما المركز الثاني الوصول من قبل الحذره لراشد بن حمد بن جار الله المري مع ثاني المراكز، بينما المركز الثالث الشايبة لهجنة التحدي القادمة بريعان شبابها على ثالث المراكز، بينما المركز الرابع سنايد لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. خامس المراكز، خامس المنطلقين، يظهر شعار بن سالمين أحد الشعارات الخطيرة في هذا الانطلاق مع الظبي سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى الفايف ستار على صدارة هذا الشوط. ونعود مباشرة لنتابع التقدم والانطلاق من قبل محاسن لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على البداية. ممثل الخور هنا يتواصل على البداية والانطلاق الأول، بينما شعار أبناء الكويت القادمين مع ثاني المراكز مع الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري يقدم لنا الحذرة على ثاني المراكز، بينما المركز الثالث أتابع الشايبة لهجنة التحدي، ورابع المراكز الظبي ظبي الفلا رمز العطاء، هذه الظبي لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري على مستوى المركز الرابع، بينما المركز خامس المراكز أتابع القدوم في هذه اللحظات والانطلاق من قبل سلهودة للسيد علي بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري على مستوى خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء، والسيارة بالانتظار، سيارة رصدت للفائز بالمركز الأول، يوكن ستيشن ينتظر الفائز بالمركز الأول، ولكن نعود إلى البداية، إلى الحذرة اللي غيرت على الصدارة. الحذرة اندفعت بالمركز الأول للسيد راشد بن حمد بن جار الله المري على أول المراكز، ولكن هجنة التحدي القادمة بتحدياتها الكبيرة بتواجد الشايبة في ثاني المراكز. المركز الثالث محاسن تتراجع لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، وشعار أيضا قادم بكل قوة، شعار سلهودة علي بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري يتقدم في هذه اللحظة من مركز إلى مركز وفي طريق الانتزاع المركز الأول. المركز الخامس الفارسة صالح بن حمد بن راشد آل بريص المري، ولكن أتابع سلابة وشعار بن حفيظة القادم بكل قوة، عبد الله بن ناصر بن حفيظة المري يتقدم في المركز الخامس. هذه المراكز الخمسة الأولى كما نتابع عزيزي المشاهد في الكادر الأعلى عبر قناة الريان، نتابع 10 مراكز في موقع واحد وفي تحدي كبير في هذا الشوط المميز. ولكن نعود إلى البداية، نعود إلى سلهودة هنا مشاهدي الأعزاء تتواجد على المركز الأول للسيد علي بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري، يقدم سلهودة في هذا التحدي الكبير، ولكن الظبي مع بن سالمين قادمة مع ثاني المراكز من خلال تواجد الظبي سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. وثالث المراكز من الجانب الآخر نتابع القدوم، نتابع سنايد لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يحتل المركز الثالث، بينما المركز الرابع شعار هجنة التحدي يظهر مع الشايبة على مستوى رابع المراكز، والحذرة في المركز الخامس لراشد بن حمد بن جار الله المري. هذا التجمع، هذا الانطلاق الكبير في هذا المهرجان الغالي، مهرجان
المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع معركة الكبار ومسافة 8 كيلومترات وميدان التحدي الذي سوف نشهد بإذن الله تعالى انطلاقات هذا اليوم في هذا التحدي الكبير. نتابع مشاهدينا الأعزاء، نتابع الصدارة ونتابع المركز الأول سنايد وكذلك نتابع هنا الظبي وكذلك مشاهدينا الأعزاء سلهودة في موقع واحد، ويظهر شعار بن مقارح، شعار غادة صاحبة الشلفة في مساء هذا اليوم. هذا هو مشاهدينا الأعزاء يتقدم على المركز الثالث. نتابع البداية مشاهدينا الأعزاء مع سلهودة، علي بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري والظبي في المركز الثاني للسيد سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، وشعار بن مقارح من الجانب الآخر يتدخل بكل قوة، يتدخل بهذا الانطلاق وبهذا الحضور المميز مع هذا الأداء الجميل. شعار بن مقارح يتواجد بالمركز الثالث من خلال هذا الأداء الكبير مع اختصاص متخصصة في هذا الناموس علي بن حمد بن راشد بن مقارح المري. بينما المركز الرابع نتابع سنايد ناصر بن عبد الله بن احمد المسند يحتل المركز الرابع وخامس المنطلقين شعار عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري مع سلابه على خامس المراكز. هذه النتيجه مشاهدينا الاعزاء، ونتابع التحديات المميزه، ولكن نعود والعوده احمدا دائما الى الصداره لنتابع اختصاص مشاهدينا الاعزاء. تنطلق في المركز الأول، تنطلق بشعار بن مقارح علي بن راشد بن مقارح المري، يقدم اختصاص مع البداية مع الانطلاق الكبير. ولكن القادمة مع ثاني المراكز سلهودة لعلي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري. قطعنا 5 كيلومترات ويتبقى 3 كيلومترات أخرى، 3 كيلومترات أخيرة في هذا التحدي الجميل. السيارة بالانتظار يا بن مقارح يا بن فهيدان. نتابع الأسماء القادمة وسيل جارف قوي. هنا شعار بن سالمين يتقدم في هذه اللحظة مع الظبي سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري في المركز الثالث. بينما المركز الرابع يتدخل شعار بن حفيظ ليقدم سلابة عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. وخامس المراكز صناعة تصل بشعار الجريان. يتقدم في هذه اللحظة خليفة بن حمد بن خليفة العطية على مستوى المركز الخامس. هذه المراكز الخمس الأولى، وهناك أسماء قادمة بكل قوة، أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. ولكن نعود إلى الصدارة. الله يا اختصاص تنطلق بالمركز الأول وتنطلق بناموس هذا الشوط. اختصاص للسيد علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح المري على البداية، يتواجد مع اختصاص، ينطلق ويندفع إلى نحو السيارة، إلى نحو الناموس يا بن مقارح. ولكن سلهودة في المركز الثاني لعلي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري. وثالث المراكز الظبي تصل وتنطلق في المركز الثالث للسيد سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. والقادمة كذلك نتابع الوصول المميز من شعار خليفة بن عبد الله العطية، يصل لأول إذاعة في هذا الشوط مع هذا الانطلاق المميز، مع هذا الحضور الجميل. بينما المركز الخامس، خامس المراكز، نتأخر قليلا لنتابع خامس المراكز في آخر نداء في هذا الشوط. وصل شعار صايد الرموز ليقدم التماس منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى. ولكن نعود مشاهدينا الأعزاء إلى البداية، إلى المقدمة، إلى اختصاص. هذه اختصاص مشاهدي الأعزاء في الكادر الأعلى عبر قناة الريان الفضائية، تسيطر بالمركز الأول وتسيطر بالناموس حتى هذه اللحظة. 1500 متر عن خط نهاية، عن الفوز والانتصار. الله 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 يا بن مقارح يقدم لنا اختصاص على المقدمة. ولكن سلهودة ترفع راية الخطوط والتهديد للسيد علي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري. ولكن العطية
يصل مع الضعاين على مستوى المركز الثالث خليفة بن عبد الله العطية، ولكن الظبي سالم بن حمد بن جر الله بن سالمين المري مع المركز الرابع. وهنا أيضا شعار بن قريع يتدخل من عمق الميدان مع أميرة محمد بن علي بن حمد بن علي بن قريع المري القادم مع أميرة لأول إذاعة في هذا الشوط. وكذلك شعار المسند، شعار الأنيق، شعار ملك السيوف يتحرك في هذه اللحظة. ولكن نعود الله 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 يا هذه المعركة المميزة في هذا الشوط. نتابع البداية اختصاص في المركز الأول، بينما المركز الثاني سلهودة، المركز الثالث شعار الأنيق يتدخل. وهنا الظبي مع بن سالمين، وشعار الجريان بدأ يتحرك وينطلق. ولكن البداية اختصاص مع الناموس، اختصاص مع الحزام الأخضر على المقدمة، على الانطلاق الأول علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح المري. ولكن شعار المسند يصل مع سنايد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند في المركز الثاني. المركز الثالث صناعة خليفة بن حمد بن خليفة العطية على مستوى المركز الثالث. هذه المعركة المميزة، المعركة الأخيرة. وهنا الوصول، شعار بن حفيظ بدأ يتدخل في هذه اللحظة. وهنا كذلك الشهانية ضيف الله بن علي بن طالب البريكي يصل. ولكن نعود إلى شعار الجريان مع صناعة مع التحدي، صناعة مع الإثارة وسناد. هنا أيضا مشاهدين الأعزاء شعار بن مقارح لا زال على البداية، شعار بن مقارح مع اختصاص مع الناموس، اختصاص مع بن مقارح. سلام يا المطوع، سلام على هذا الأداء المميز. شعار الشلفة مشاهدينا الكرام يحتل المركز الأول ويخطف هذا الناموس المميز. تهانينا يا بن مقارح على فوز اختصاص بالمركز الأول علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح المري المركز الثاني. المركز الثاني مشاهدينا الكرام جاء فيه شعار العطية خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع صناعة. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل سنايد ناصر بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الرابع جاءت فيه سلابة لعبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. وخامس المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل الفارقة لحمد بن غالب بن سلطان الهديفي. إذا مشاهدينا الكرام هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى في هذا الشوط المميز الذي تابعنا من خلاله منافسة قوية في الأمتار الأخيرة. حضرت اختصاص لتنتزع المركز الأول والسيارة تهانينا والناموس لعلي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح المري على هذا التألق في هذا المساء الجميل. 12 دقيقة 52 ثانية 60 جزء من الثاني. تهانينا وألف مبروك. بينما المركز الثاني صناعة للسيد خليفة بن حمد بن خليفة العطية، والتوقيت أجزاء من 12 دقيقة 53 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما شعار المسند في المركز الثالث مع سنايد لناصر بن عبد الله بن احمد المسند، والتوقيت الزمني 12 دقيقة 53 ثانية و68 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله في هذه اللحظات الشوط الثامن في هذه الأمسية المميزة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن منافسات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، في تحد جميل مع سن الحيل والزمول، مع شعارات أبناء القبائل المنطلقة في هذا التحدي مع هذه المسيرة الجميلة. يسير شوطنا الثامن من أشواطنا في هذا المساء، وهو شوط الختام. جائزة هذا الشوط عبارة عن GMC سيرا بيك اب مقدمة لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكل الأخوان المشاركين في هذه الانطلاقة مع تحديات هذه الحيل المنطلقة هنا
بين جنبات ميدان التحدي. مباشرة إلى مقدمة الشوط لنتعرف على الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط، بداية مع الدقلة اللي في مقدمة الشوط من هجن السيلية المتقدمة في أول إذاعة مع مسار وتحديات شوط الختام. نقل إلى ثاني المراكز، يتابع في المركز الثاني شعار الأنيق يتواجد مع وجود في هذا الشوط ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من يقدم وجود على المركز الثاني. نقل إلى ثالث المراكز، في المركز الثالث وصول من الدوحة محمد بن طالب بن عقيل يتقدم شعار البرنس ليقدم تحدياته. يقدم الدوحة في ثالث المراكز في هذا الشوط، تلتها على المركز الرابع هذه الظبي قادمة مشاهدينا الأعزاء مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري قادم مع الظبي على المركز الرابع في هذه اللحظات. وهذه الظبي القادمة من السلطنة للمشاركة هنا على أرضية ميدان الشحانية في هذا المساء. ننتقل مباشرة إلى خامس المراكز، في المركز الخامس من وصلت في هذه اللحظات تابع التقدم مع تحديات المعمورة خليفة بن حمد بن خليفة العطية الذي يقدم شعاره مع المعمورة على المركز الخامس في هذه اللحظات. هذه الخمس المراكز مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام في أول إذاعة على مسار هذا الشوط، وهناك أعداد متواجدة في هذا الشوط نتابعها من خلال لقطات الكادر السفلي مشاهدينا الأعزاء من قناة الريان الفضائية المتابعة والناقلة لحضراتكم هذه الأحداث المسائية على ميدان الشحانية لسباقات الهجن. يا سلام يا هذا الشوط، شوط يحمل لنا جديد الإثارة، يحمل نوعيات فاخرة هنا في هذا المساء مع تحديات هنا هذا السن الكبير سن الحيل والزمول. نتابع هذه الانطلاقة مشاهدينا الأعزاء على مدى 8 كيلومترات. ما شاء الله يا هجن السيلية لا زالت تتقدم في هذا الشوط مع الدقلة اللي في مقدمة الشوط من تأتي في هذا الانطلاق الجميل مع أول ندى حتى هذه اللحظات هي من أيضا تقود هذه الأسماء وتتقدم هذه المجموعة في هذا الشوط شوط الختام في هذا المساء. إذا من هجن السيلية هذه الدقلة في المقدمة، ولكن دوحة بن عقيل حاضرة في هذا الشوط. يتقدم شعار البرنس، هذا الشعار المميز الذي يأتي بتحدياته الكبيرة، يحضر في مثل هذه الأشواط هذه الدوحة اللي على المركز الثاني محمد بن طالب بن عقيل يتقدم مع شعاره ومع الدوحة على المركز الثاني. بينما في ثالث المراكز شعار ملك السيوف قادم شعار المسند شعار الأنيق مع وجود ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم هناك مع وجود في هذا الشوط من خلال هذه الانطلاقة. ولكن الظبي قادمة بقوة في هذا المسار الجميل في هذا المساء، تحمل لشعار مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري متقدمة على رابع المراكز في هذه اللحظات. ومنطلقة مشاهدينا الأعزاء تبغي الناموس والانتصاري العسكري. أهالي السلطنة يطالبونك بسلام في هذا المساء من ميدان الشحانية. ننتقل مباشرة إلى خامس المراكز لنتابع التواجد مشاهدينا الأعزاء مع مذيار ناصر بن جار الله بن سالم بن جار الله المري من يقدم شعاره ويقدم مذيار في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء على مسار شوط الختام حتى هذه اللحظات، لكن الأجواء هادية حتى اللحظة. هناك أعداد متواجدة في هذا الشوط نتابعها في هذه اللحظات حاضرة ومشاركة في هذا المساء هنا مشاهدينا الأعزاء مع شعارات أبناء القبائل. نعود مباشرة إلى القمة وإلى الصدارة إلى البداية وإلى الزعامة لنتابع هجن السيلية المتقدمة في هذا الشوط والتي تدفع هنا مشاهدينا الأعزاء بالدقلة على مقدمة هذا الشوط من هجن السيلية حاضرة مع هذا الشعار الكبير متواجدة في هذا المساء المميز مع تحديات الأصايل على ميدان الشحانية. هذه الدقلة في المقدمة مشاهدينا الأعزاء حتى هذه اللحظات منطلقة مع تحديات الشوط،
ولكن يا سلام يا الدوحة. الدوحة من تقتفي آثار الدقلة. الدوحة هناك حاضرة في هذا الشوط متقدمة مع شعار البرنس. هنا على المركز الثاني يقدمها محمد بن طالب بن عقيل، متواجد هناك في مسار وتحديات هذا الشوط على المركز الوصافة. ولكن الظبي اللي خذت المركز الثالث في هذه اللحظات غيرت من موقعها، بدأت تتقدم في هذه اللحظات. هذه الظبي القادمة في هذا الشوط ما شاء الله يا العسكري اللي قدم شعاره وتحدياته على المركز الثالث. تابع هذه اللقطات الجميلة، لحظة أيضا وقدوم مميز من هذه الأصايل الحاضرة يا مخرجنا يا بن خزينة، يلي تتابع وتركز هنا من عمق الميدان مع هذه التحديات المسائية المميزة على ميدان الشحانية في عالم الأصايل وتحديات الأصايل. ما شاء الله تبارك الرحمن. وصلنا مع الظبي ومع شعار العسكري اللي في المركز الثالث القادمة من ميدان الأبيض من منجم السبق، حاضرة في هذا الشوط في تحديات هذا الشوط. بينما على المركز الرابع رابع المراكز تواجد مشاهدينا الأعزاء من وجود اللي في المركز الرابع ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد في هذا الشوط ليقدم وجود في هذا الشوط. بينما على المركز الخامس، خامس المراكز الواصلة دامسة، وصلتكم دامسة في هذا الشوط في أول إذاعة لها في هذا المسار الجميل أيضا بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند اللي قدم لنا دامسة في المركز الخامس. يلا يا البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي اللي تابع تحدياتي ومساري هذا الشعار. هناك شعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، شعار الأنيق. لكن شوف الأسماء القادمة، شوف الأسماء الواصلة. الجميع بدأ يتقدم في هذا الشوط مع الناموس الغالي، مع الزعفران. الجميع يبغى الزعفران، يبغى الناموس، يبغى السيارة المقدمة في هذا المساء الجميل. وبالتحديد في هذا الشوط، شوط الختام، نعود مباشرة إلى المقدمة، إلى المركز الأول والصدارة. لا زالت الدقلة في مقدمة الشوط حتى اللحظات. هجن السيلية، الشعار السيلاوي المسيطر حتى هذه اللحظات. ما شاء الله يا شعار أبو سعيد الحاضر في كل مكان وزمان هنا مع تحديات هذه الرياضة. هذه الدقلة في مقدمة الشوط في المركز الأول في الصدارة، بينما الملاحقة من الظبي. يا سلام يا الظبي، دعناها في المركز الرابع وفي المركز الثالث وفي المركز الثاني. موقعها في هذه اللحظات متقدمة بشعار مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري اللي قدم تحدياته مع المركز الثاني في هذا الشوط. إذن على المركز الثالث نتابع تواجد من الدوحة محمد بن طالب بن عقيل يتقدم مع الدوحة في المركز الثالث والمركز الرابع. رابع المراكز هذه وجود ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من يتواجد مع رابع المراكز في هذا الشوط. المركز الخامس دامسة متواجدة أيضا لتساند هذا الشعار، متواجدة معززة لتواجد شعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند هنا مع دامسة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية، عن الناموس، عن الانتصار يا مضمرين يا متابعين. الظبي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط. الظبي غيرت إلى المقدمة، إلى الصدارة، إلى الزعامة، إلى موقع القمة. مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري من يتابع تحديات الظبي على المركز الأول. يلا يا مبارك ركز مع الظبي وتحديات الظبي. أهالي السلطنة يبغون السلام في هذا المساء. ما شاء الله. المركز الثاني هناك الدقلة من أجل السيلية، الدوحة في المركز الثالث مع البرنس، وفي رابع المراكز تواجد وانطلاق من وجود وخامسا دامسة مع شعار الأنيق. لكن الموقع هنا مع أجواء الكيلومتر الأخير يا مضمرين. الثنتين في مقدمة الشوط، الظبي والدقلة، الدقلة والظبي في المقدمة
المقدمة وفي الصدارة، ثنائي ولا أروع على القمة وعلى صدارة هذا الشوط. يا سلام يا سلام يا سلام، هذه لحظة الناموس، لحظة الانطلاق إلى خط النهاية. الثنتين في المقدمة، الدقلة مع شعار هجن السيلية، ولكن من هناك الظبي قادم أيضا بشعار العسكري، ولكن شعار البرنس يهاجم في هذه اللحظات، بدأ يهاجم يشن الغارة على المقدمة مع تحديات الدوحة. الله يا الدوحة، الله يا الدوحة، روحت الدوحة، روحت الدوحة مع شعار البرنس. تقدمت في هذه اللحظات نجومية ولا أروع في هذا المساء مع تحديات هذا الشعار. محمد بن طالب بن عقيل يقدم تحديات، يقدم إبداعات. المركز الثالث، شوف اللي وصل الديمة خليفة بن حمد بن خليفة العطية، شعار الجريان ودامسة بدأت تتقدم مع الأنيق في هذه اللحظات الأخيرة يا البرنس، اللحظات الأخيرة يا بن عقيل مع الناموس، مع الانتصار. الدوحة اللي حققت الناموس، الدوحة مع الناموس. سلام يا برنس المضمرين، سلام يا بن عقيل، سلام يا الدوحة. لحظة الوصول إلى خط النهاية، معلن الفوز والانتصار. تهانينا والناموس على فوز الدوحة، تهانينا لمحمد بن طالب بن عقيل من انتزع ناموس هذا الشوط. بينما المركز الثاني وصل الديمة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث دامسة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الرابع كان الوصول من الظبي مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري. وفي خامس المركز الخامس الدقلة من هجن السيلية. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام. عودة مع التوقيت الزمني، توقيت الدوحة قطعت مسافة 8 كيلومتر في 12 دقيقة 56 ثانية 55 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل على فوز الدوحة بالمركز الأول في تحديات شوط الختام. بينما ثاني المراكز من وصلت ديمة وتوقيتها 12 دقيقة 57 ثانية 45 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لخليفة بن حمد بن خليفة العطية على فوز ديمة بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز فوصلت مشاهدينا دامسة بتوقيت مقداره 12 دقيقة 58 ثانية 33 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز دامسة بالمركز الثالث. إذن مشاهدينا الأعزاء انتهت قصة شوط الختام. بينما في هذه اللحظات أيضا لحظات تكريم الأخوة الفائزين، ومعكم الزميل بسام الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، لحظات تتويج الفائزين بأشواط الرموز بهذه الأمسية التراثية المميزة التي شاهدنا بها التحدي والمنافسة. سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة للسباقات اللجن يتوج مالكي متعب وصاحب الخنجر الفضي للحقائق القعدان المفتوح. بعد نتائج الفحص يذهب إلى الإمبراطور محمد بن علي بن قريع المري يتوج بالخنجر الفضي للحقائق القعدان المفتوح مع متعب الذي حقق هذا الإنجاز. وعبد الله بن قريع وعلي وناصر بن قريع يتوجوا صورة تذكارية مع الخنجر الفضي الذي انتزعه متعب للحقائق القعدان المفتوح. تهانينا والناموس على فوز متعب بالخنجر الفضي بعد نتائج الفحص. تهانينا وألف مبروك، صورة تذكارية مع الخنجر الفضي ومالكي متعب الذي حقق هذا الإنجاز. الشوط الشلفة الفضية للحقائق البكار الإنتاج تذهب إلى مطرة ملك صالح بن حمد بوصلعة. تهانينا وألف مبروك لصالح بن حمد بوصلعة على فوز مطرة
في الشلفة الفضية للحقائق الابكار الانتاج، وايضا حمد بن محمد بوصلعة وصورة تذكارية مع الشلفة الفضية التي انتزعتها مطرة وحققت هذا الانجاز. تهانينا والناموس لصالح بن حمد بوصلعة وحمد بن محمد بوصلعة والشلفة الذهبية وصورة تذكارية مع سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري نائب الرئيس اللجنة المنظمة للسباقات اللجن، وصورة تذكارية مع الشلفة الفضية للحقائق الابكار الانتاج. تهانينا والناموس. الشوط الأول والرئيسي مشاهدينا الكرام في هذا المساء شوط الحيل الإنتاج، ذهبوا مع غادة لبخيت بن راشد بن مقارح المري. تهانينا والف مبروك على فوز غادة بالشلفة الفضية للحيل الإنتاج. بخيت بن راشد بن مقارح ومنصور بن حزام بن مقارح وراشد بن بخيت بن راشد بن مقارح وصورة تذكارية مع الشلفة الفضية للحيل الإنتاج التي انتزعتها غادة وحققت هذا الإنجاز في مساء هذا اليوم. تهانينا وألف مبروك. هو راشد بن بخيت بن راشد بن مقارح يرفع الشلفة عاليا منتصرا في هذا المساء. تهانينا وألف مبروك لبخيت بن راشد بن مقارح من حقق هذا الإنتاج المميز الذي يملكه بن مقارح. تهانينا وألف مبروك. الشوط الثاني والزمول الرئيسي للإنتاج والخنجر الفضي مشاهدينا الكرام كان مع المشاغب محمد بن خالد العطية مالكي سمحون الذي حقق هذا الانتصار وفاز بالخنجر الفضي للزمول الإنتاج. تهانينا والناموس على هذا الانتصار المميز. عبد الله بن محمد بن خالد وعمر بن عبد العزيز العطية وعبد العزيز بن محمد بن خالد العطية وأيضا سعيد بن سليم الهاشمي أبو خود وأحمد بن حمد الجنيبي وصورة تذكارية مع الخنجر الفضي الذي انتزعه سمحون وحقق هذا الإنجاز والانتصار. مهديا السلامات إلى المشاغب محمد بن خالد العطية الذي حقق هذا الإنجاز وحقق الرموز في هذا المهرجان الكبير. هو عبد الله بن محمد بن خالد العطية يرفع الخنجر عاليا وعمر بن عبد العزيز العطية أيضا مالكي سمحون الذي حقق هذا الرمز الغالي شوط الزمول الإنتاج والخنجر الفضي. تهانينا وألف مبروك لجميع الفائزين في هذه الأمسية التراثية ومن لم يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. تقبلوا تحياتي مع لكم بسام الشمري، يتمنى لكم أسعد الأوقات وأطيبها، وإلى استديو ميدان التحدي مع الزميل سالم بن ثامر. ها هي لائحة الشرف في هذا المساء مشاهدينا الكرام، وأول الأشواط كان مع غادة والشلفة الفضية